ماكروت بتسميها سرقة، بس هم عم بيحاولوا يسترجعوا حقهم في المياه عشان يضلوا موجودين على الأرض. هم جايين عشان يعطشونا، هم جايين عشان يمحوا وجودنا بهاي المناطق. الحركة الصهيونية كانت كتير استراتيجية من ناحية إنها هي كانت تسلب الأرض اللي فيها مي. كمان في هلأ حملات كبيرة بالأرجنتين وفي دول تانية اللي هي عم بتشوف انه خطر الميكروت هذا عم بيجي عليهم. يعني اليو اس ايد كيف بتروج لها انه هاي انا بزيد فيها كمية المياه المتوفرة للزراعة، وبالتالي بحمي الاحواض المائية من الاستنزاف. فصفى انه احنا كانه سبب استنزاف الاحواض الجوفيه. حتى بالجانب الاردني بسبب اتفاقيه المياه مع اسرائيل في كمان كثير تحديد لكيف ممكن انت تستخرج مياه. اليوم سمعنا يعني بالعدوان على لبنان كانوا عم بحكي انه احنا اللي طاني حدودنا. معرفتنا في الارض والمكان بتخلينا نقدر انه نعرف وين نعمل البير وكيف نخبيه. انت بتضلي ترجعيني لملحق المياه في اوسلو؟ لانه هو اللي بحدد العلاقه. المكروت بتكون جاي مع الجيش وبالفعل بيروحوا للخزان الصغير هذا وبخزقوه وبخلوا ما تنزل منه. مرغمين على تفاوض معهم بخصوص حقنا في المياه، بس هو مش تفاوض، هو يعني ايش بسموها، يعني داس على ارقابنا. يعني مرحبا، انا اسمي منى دجاني، وهلا خلصت حديث مشوق جدا مع احمد. وزي ما قال احمد، انا كسبت اول اشي صديق عزيز، وكمان اتاح لي الفرصه انه نحكي عن موضوع كثير اساسي في حياتنا، موضوع المياه، علاقته القريبه جدا بصراعنا وقضيتنا الفلسطينيه ومشروع التحرر. كتير دخلنا في مواضيع لها علاقة بالمياه، بس بنفس الوقت مش بس مياه. المياه هي جزء من، هي قضية بتفتح الباب لعلاقتنا في الأرض وعلاقتنا حتى مع الاستعمار وأنظمته. فكتير كان حديث مشوق وأنا انبسطت كتير فيه، وبتأمل إنه أنتم كمان تلاقوه إنه هو الموضوع اللي عم بيرجع حياة معينة للمياه إحنا فقدناها تحت الاستعمار الاستيطاني. وشكرا كتير. مرحبا واهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم انا احمد البقاوي وضيفتي لليوم العزيزة منى الدجاني. شركة مكروت او اسم مكروت او مية مكروت، مكروت اسم برز اكثر واكثر من 7 اكتوبر ومن بداية الابادة كأداة قمع وضبط وقطع للمياه فعليا عن اهالينا في قطاع غزة تحديدا. ظهر الاسم أكثر وأكثر لما تم ضرب فعليا البنى التحتية للمياه، محطات التحلية والآبار، وأيضا المضخات الكبيرة اللي بتضخ مي. وبعدين لما جربنا نرجع نتابع فعليا كيف عم ترجع المي لغزة، منلاقي في حديث أيضا عن اتفاقيات سياسية وأمنية بين خلال السلطة الفلسطينية أو غيرها لعودة المياه إلى قطاع غزة. الصيف برضو صيف 2024 شهد في مناطق الضفة الغربية تحديد لوصول المياه إلى مناطق متعددة في بلدات ومدن الضفة الغربية. تراوحت الحديث عن بعض المناطق كانت تم تحديد الوصول إليها بنسبة 35%، ومناطق أخرى وصلت 65%. برز بالحديث عن الجهتين هدول أو المنطقتين هدول تحديدا اسم ماركروت فيهم بسياق سلاح التعطيش أو سلاح العطش تحديدا، اللي ممكن يتم استخدامه ضد الفلسطينيين لقمعهم وضبطهم ودفعهم باتجاه التهجير أو التخلي عن الأرض أو التخلي عن البلد. في المقابل في هذا الحوار بنرجع لتأسيس شركة مكروت ما قبل النكبة، ليش تم تأسيسها وليش ظهرت وكيف فعليا سيطرت على المياه وكيف كان لها دور كبير في تعزيز الاستيطان وتهجير الفلسطينيين من مناطق متعددة. ومنشوف فعليا كيف بتشتغل في مناطق متعددة عشان توزع أو تعزز مواردها أكثر وأكثر. وبنفس الوقت منشوف أيضا كيف الحديث عن مكروت وتعزيز مواردها يتجاوز مناطق الضفة الغربية وغزة ويتجاوز مناطق 48 حتى، ويصل أيضا إلى الحديث الأيام هذه اللي بصير عن نهر الليطاني والسيطرة ودفع اللبنانيين إلى العودة ما بعد نهر الليطاني، والحديث أيضا عن السيطرة على نهر الأردن، كيف تم السيطرة عليه.
قبل ما أبدأ بحواري مع ضيفتي بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم معي أفكاركم، أسئلتكم، مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة. شكرا على مشاركتكم دائما لهذه الأفكار، وشكرا على كل حدا برسل أفكاره ومنطورها سوا لتتحول لحلقات ننفذها مع بعض. وشكرا أيضا لاشتراككم في قناة اليوتيوب، قنوات الاستماع، وتفاعلكم مع هذا المحتوى ومشاركته مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا لكم. تقارب بفضل هذه المشاركات تحديدا بكون أقرب لكم دائما. وشكرا أيضا على دعمكم لمحتوى بودكاست تقارب ودعم استمراره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. انا عندي تمام. عندك مي وعندك قهوتك وعندك شايك لأنه عندي حوارنا قهوة. طويل. هذا الفكرة انه بنوقف، اذا بدي اجيب مي ولا اجيبها هلا احسن. لا بتقدري توقفي عادي، بنحط موسيقى لما توقفي. فاصل ونواصل يعني. فيش مشكلة. منى عندي سؤال على سيرة المي. انتوا المي بالحنفية عندكم صح؟ بتشربوا مية ببريطانيا. حنفية؟ لا يعني فترة طويلة مزبوط هيك كان، بس جديد عم بعطوا انذارات بخصوص نوعية المي انها كتير عم بتسوء، يعني كتير لدرجة عالية في تلوث، وعم بنصحوا الكل انه ما يشرب مية او يفلترها، يعني يحط فلتر. فوصلنا لهاي اه بس كان يعني كنت انا بفكر انه البلاد عنا احنا بنشرب من الحنفية لحد ما طلعت برا. لما اول مرة زرت بريطانيا كان مفاجأة انه حنفية. بس شو بيعني فعليا انه في بلد الناس بتشرب ميتها من الحنفية بشكل مباشر؟ أم يعني المفروض انه اذا بتشرب مي من الحنفيه انه في هناك مراقبه لجوده المياه ونوعيتها، وفي يعني تحسين للخدمات وللمنشآت المائيه وصيانه. بس هذا الاشي ما بيصير، ما اظنش محل في العالم اليوم اللي هو كلهم عندهم نزعه لخصخصه المياه وشركات المياه. صارت نوعية المياه بتصير أكتر رديئة، وما فيش كتير مراقبة على النوعية. فأظن معناته إنه الناس يعني عندها هالقد وصول للمياه، إنه بدرجة إنه ممكن يثقوا إنه يفتحوا الحنفية ويشربوا منها بدون أي شكوك ومخاوف، مش زي كيف إحنا عايشين كنا طول الوقت، يعني بخصوص إنه هاي المية بصير من وين جاي ومش مناسبة. طب مثلا في اسطنبول احنا ليش بنشربش من الحنفية؟ أظن هي جزء منها. أول إشي هاي المخاوف العادية. هلا أنا مش ما عنديش كتير معرفة في الكيماويات اللي بتنحط في المياه عشان يصير في عملية تنقية لإلها. بس في كمان مخاوف عادة من شبكة المياه، خصوصا في المدن الكبيرة، إنها شبكات اللي بتكون عادة كبيرة لدرجة إنها بدها صيانة كتير، وممكن جودة المي تكون مش مناسبة، وإنها مش المية الناس متعودين عليها بالزمن بالتاريخ، يعني اللي هي المية اللي بتكون جاي من النبعة، المية اللي انت عارف مصدرها، اللي واثق فيها، اللي بتحب طعمها. تمام. هلا تاني اشي انه كان في نزعة خصخصة للمياه كتير كبيرة، ودخلت المياه المعدنية على حياتنا. فصارت يعني بالمخيلة تبعتنا وأفكارنا إنه هي أحسن، يعني المية المعدنية هي طبعا أحسن كتير من المية اللي في الشبكة. وبس أظن هاي هي جزء منها، جزء كبير منها، خصوصا في المدن الكبيرة. هلا هي مش بس عندنا في منطقتنا، بس بكل العالم فكرة إنه المدن شبكات المياه فيها بتخرب بعد فترة، وفي كمان دائما مخاوف إنه جودة المياه مش عالية. في عندك تكلسات بتصير في الشبكات، في حاجة لصيانة الشبكات بشكل دوري، وكمان عشان إنه الأمراض ما تتفشى عادة بحطوا فيها كيماويات. فهذا كمان مم. بيلعب دور في إنه مم. الناس ما بتحب تشرب من مية الحنفية، لأنه يعني بتكون معالجة بجانب معين. يعني النقاش أكتر مش نقاش وفرة المي إنه متوفرة أو لا، النقاش معالجة أكتر. والله حسب، أظن كل منطقة بتواجه المشكلة، أو بتحاول إنها تفهم المشكلة بطريقتها، بس إنه ما بعرف يعني حسب. بس عندنا في بلادنا بتخيل هي كانت كمان حسب أنت من وين، يعني هل أنت بتقدر تشتري مية معدنية، وهذا بدل على إنك أنت كمان عندك قدرة شرائية معينة، وإنك عايش ضمن مجتمع معين اللي بيقدر يشتري مية معدنية، واللي بقدر جودة المية المعدنية وبقدر يدفع حقها، والناس اللي ما بتقدر تدفع حقها اللي بتضطر إنها تعتمد على المية الشبكة، أو إنها تروح على النبعة
أو أي محل اللي هو قريب اللي ممكن هي كمان تعبي مي اللي هي بتحس إنه جودتها أحسن من مي تانية. فيعني بيختلف الوضع. وانت قاعد بتحكي لي على على فكرة المي المعدنية بالأيام لما كانت المي المعدنية مي غالي، يعني مش آه اليوم اللي هي الشركات بس بتعبي من الحنفية أصلا. بالضبط، بالضبط. أو هي كمان مستوردة عادةً كانت تجينا، ما كانت مَيّة من شركاتنا خلّينا نحكي الفلسطينية اللي هي كانت تعبي مَي، كان في دائمًا استيراد للمَي من آه. أماكن تانية أو شركات إسرائيلية طبعًا اللي هي بتحتكر كل هذا القطاع، المياه المعدنية زي ما بنعرف بتسرق المياه من كل مصادر المياه بفلسطين وبالجولان المحتل وبتبيعنا إياه. هي كل محاولات الخصخصة والقطاع الخاص انه يستحوذ على هذا المكان ما قدرش على مدار السنين، زي ما كورونا ساعدته. فاجت كورونا من هون. واذا في طول كرم، انا بس نزلت عند اهلي لقيت الناس في طول كرم بتقدم كاسات مي مسكرة بلاستيك، يعني أوه! يعني مش كنية. فانت حتى لأ بالمناسبات بطل حدا يمد على حدا، صارت خلص كلها كاسات مي، كاس مي صغيرة كاس مي اكبر، وكنان المي بالمقاسات المتعددة، والتعبئة في طول كرم. تعرفي هون طبعًا. بتصيري انت يعني انه آه. انه ما في معالجة كبيرة عظيمة ممكن تكون او فارق. لا لا طبعا انا بحس انه كان في بلاد تانية كان هذا الموضوع كتير عادي زي الاردن مثلا. الاردن المياه المعدنيه اللي دخلت على حياتهم من زمان لانه في هذا الشح المياه الكتير كبير وكان في حاجه دائما. بس بفلسطين بتخيل هي كلها جزء من النزعه الاستهلاكيه كمان. الفكرة إنه إحنا بنقدر نشتري هاي المي بأي حجم بدنا إياه. حتى جيريكو هلأ بتعمل مي بقدموها في العزوات اللي هيك كتير ايوه صغيرة. وزي ما مم. قلت في أشياء كمان تعبئة محلية يعني. هذا كمان بدل على نزعة استهلاكية وكمان كيف لأنه تحويل المياه لسلعة. هذا كمان إشي يمكن نقدر نحكي فيه هلأ بتفاصيل أكثر. طيب منى، عارفين على حالك كيف بتحب تعرفي على حالك؟ هاي فرصة بالعادة بالإعلام الناس ما بتعطيهاش لبعض. صح مزبوط. أول إشي صباح الخير للجميع. اسمي منى دجاني، أنا باحثة مقدسية فلسطينية. بشتغل في مجال أبحاث إلها علاقة بالبيئة والمياه. آم، و آم، يعني هذا تعريفي عن نفسي. عادة أنا بحب أحكي إنه أنا بشتغل في مجال المياه والبيئة. عادة الفكرة بتكون إنه إشي كتير تقني أو هندسي. بس أنا بالعكس اهتماماتي في المياه والبيئة هي نابعة من اهتمامات في السياسات وكيف هاي السياسات بتأثر على حياة المجتمعات وعلى تفكيرهم بخصوص علاقتهم مع الأرض وعلاقتهم مع المياه. فمن هون يعني اهتمامي في المياه أجا أكثر من اهتمامي الهندسي. مع إني درست في بيرزيت هندسة بس يعني ما أقدرش أعرف على حالي إني مهندسة أكيد لا. ونشأتك وين كانت منى؟ أنا من القدس وقضيت يعني معظم حياتي في القدس درست في القدس وكملت يعني دراستي في بجامعة بيرزيت هندسة مدنية تخصص مياه وبيئة. فيعني كان كل حياتي بفلسطين يعني وبشتغل هناك وعايشة هناك. اوكي. وطلعتي من بيت مسيس او لا؟ والله أنا فكرت كتير في الموضوع لأنه حضرت كتير حلقات من بودكاست تقارب. وكان هذا سؤال هيك حسيت إنه كيف بدنا نجاوب عليه. أنا كيف بدي أجاوب عليه أو كيف بدي أفكر فيه. بس بتخيل لا هو بيت كان كتير بيت بحاول يحمينا من إنه نفهم شو يعني احتلال وشو يعني إنه نعيش بفلسطين تحت نظام استعماري. بس مش مسيس بس كان في كمان مساحة يعني مساحة إنه إحنا نكتشف السياسة من خلال حياتنا في مدينة هي مدينة طبعا تحت الاحتلال مدينة القدس. بس طبعا طابع الاحتلال مختلف فيها عن احتلال في الضفة الغربية أو بغزة أو في الداخل. فما كان مسيس بس خصوصا بفترة التسعينات. بتخيل هي فترة كانت كتير مهمة لأنه هي فترة دخول أوسلو وحل مم. الدولتين وفكرة أو الواحد صار يفهم شو يعني جغرافية فلسطين. طبعا حددوا جغرافيا فلسطين في الضفة القدس بطابعها المختلف وغزة. بينما صرنا نفهم إنه هاي هي فلسطين. هل هي هاي فلسطين اللي إحنا بنحلم فيها أو في فلسطين أخرى؟ وهون كان يعني بالنسبة إلي هذه المرحلة كانت كتير مفصلية لأنه دخلت في عالم أوسلو وفي عالم
هاي بناء القدرات الشبابية وكل هاي البرامج اللي كل التنظيمات بدأت تشتغل فيها بشكل كتير فعال. وطبعا تم خرط الشباب المقدسي في هذه العملية يعني. وبتخيل في كان لها أجزاء اللي هي كتير كانت ملهمة وكانت مهمة لبناء شخصية وطنية، بس في كمان أجزاء اللي كانت برضه داخلة في كل نظام حل الدولتين وفكرة إنه التعايش اوكي. فبتخيل هذا كان كمان كان لحظة مفصلية كمان. بتخيل لكل شباب القدس، بس خصوصا للي كانوا محميين أكتر من عائلاتهم ومن طبقتهم الاجتماعية كمان. وكيف بتحبيش يتم تعريفك؟ آم، مش عارفة كيف ما بحب. بتخيل مش عارفة. بس أنا بحب إنه أحكي إنه أنا مقدسية كان يعني ك... كبداية دائما، لأنه بحس كمان هون في عندي هون زي آه، هاجس أو يعني بحب إنه أعرف عن حالي مقدسية أولا، وطبعا مقدسية فلسطينية، لأنه كان هناك دائما في فكرة إنه آه، القدس دائما مغيبة عن السياسة، وطبيعة الحياة في القدس كمان مغيبة. فكنت دائما بحب أعرف عن حالي عن مقدسية، خصوصا في هاي الأوساط الغربية يعني اللي بنحس فيها إنه لما نعرف عن حالنا بدنا نعرف عن حالنا كفلسطينيين، ولما نحكي القدس دائما بيروح التفكير إنه أنت من القدس إذا أنت مثلا إسرائيلية أو هي تحت الاحتلال الإسرائيلي. فدائما بحب أحكي إنه إحنا مقدسيين فلسطينيين، وهذا كمان دائما إشي بحسه مهم أوصله خصوصا للأجانب وللغرب. اوكي. واذا بدنا نرجع لنشأتك مرة تانية، انا هلا بسأل اسئلة بس انت عارفاهم لانه حاضر التقارب. فقصتك مع فلسطين من وين بلشت منى؟ بتخيل كتير كان مهم بالنسبة إلي دراستي في جامعة بيرزيت، يعني كان هي مرحلة كتير مفصلية بالنسبة إلي كمان مرة، لأنه إحنا في القدس عايشين تحت احتلال مغاير يمكن ما كان كتير محسوس إلنا بشكل مباشر. بس طبعا التنقل ما بين المدن الفلسطينية كش- ك... كجيل اللي هو بدأ يفهم حاله بالتسعينات، بتخيل كان كتير مهم. ولما أنا بديت دراستي في جامعة بيرزيت كان سنة 2000، فكانت برضو الانتفاضة الثانية يعني بدايتها، وكنا نشوف بشكل يومي التغيرات اللي عم بتصير في المشهد الطبيعي يعني وفي حياتنا اليومية، وكيف إحنا صرنا يعني في تشابك مباشر مع الاحتلال بمجرد إنه إحنا رايحين على جامعة بيرزيت. يعني كانت البداية إنه كنا ناخد تاكسي من باب العمود ياخدنا على الجامعة. هاي كانت البدايات الأولى، يعني أول أشهر من دراستي في جامعة بيرزيت. وبعدين بمجرد ما الانتفاضة الأولى بدأت، الانتفاضة الثانية بدأت يعني بزخمها واحتكاكها المباشر طبعا مع الاحتلال، بدأت طبعا تصير التغيرات قدام عيوننا. يعني من ناحية أول إشي بناء الجدار اللي كان كنا نمرق عن ضاحية البريد والرام بشكل كتير سلس يعني، ونكمل طريقنا شوي شوي. بدأت هاي الأشياء تتغير، الاحتلال بدأ يبني في مقيم بحاجز قلنديا، وكل شوي بدينا طبعا نحس في الاحتلال بشكل مباشر بشكل يومي. بمجرد كل يوم نروح على الجامعة نحس إنه جدار عم بنبنى قدام عيوننا. امم. وطبعا المواجهات صارت عنيفة أكثر بأنه الاحتلال صار كتير، يعني صار هذا الإشي لحدا جاي من القدس كمان مرة بحسه كتير مختلف كمان. فكانت هاي تجربة كتير كتير مهمة بالنسبة إلي. وبس هي كمان قبلها بتخيل كمان تجربة كنت عم بفكر فيها امبارح وأنا عم بقول إنه إيش كيف بدي أحكي عن تجربتي مع فلسطين. كل هذا الحراك الشبابي اللي كان يصير واستقطاب الأحزاب للشباب الفلسطيني في القدس كان يصير مع كمان شخصيات كتير مهمة زي فيصل الحسيني والأورينت هاوس. هذا كمان كان كتير مهم بالنسبة إلي بتخيل كصقل شخصيتي. ما بحكي عن حالي ناشطة، بس كإنسانة فلسطينية كتير مهتمة في قضايا فلسطين وبحب أشتغل عن فلسطين. بحس هذا كمان كان جزء كان كتير إشي مفصلي كمان مرة بإيجابياته وسلبياته، لأنه كان في رايح بتوجه إنه إحنا نقبل في حل الدولتين، وإنه كمان إحنا نحضر حالنا كقيادات شابة بدها
يكون لها دور في هذا المشروع. بس هذا المشروع فهمنا بعدين طبعا إنه مشروع مش كتير رح يوصلنا للسيادة اللي إحنا بنطمح إلها ولتحرير فلسطين. فصار كان في عندي هذا مش بدت شكوكي بين من خلينا نقول من هذه الحلول، وبدت شكوكي كمان في تنظيماتنا بشكل عام. شفنا الأورينت هاوس كيف طبعا تم إغلاقه، ولليوم هو يعني محزن، يعني إنه إحنا كشباب مقدسي وكمجتمع مقدسي صرنا انسلخنا عن المشروع هذا. فهاي كانت هدول اللحظتين كانوا كتير مفصليات بالنسبة إلي. بس ممكن أحكي أكثر عن لما صرت أنا مهتمة في قضايا المياه والبيئة، كيف كمان حسيته إنه هو موضوع كتير مسيس ومغيب فيه تجاربنا إحنا اليومية كمجتمعات يعني قابعة تحت الاحتلال والاستعمار. فكيف بنحكي عن موضوع المياه صار برضه إشي بيشغلني كتير. وصرت يعني أضلني أبحث فيه لو وصلت اليوم لأني أكمل كمان دكتوراه في مجال المياه والبيئة، وأدخل في عمق فلسطين يعني بسهل البطوف وبالجولان المحتل، وأفهم إنه موضوع ال ال الظلم المائي اللي إحنا بنقبع تحته هو مش مقتصر على الضفة الغربية وغزة، بينما طبعا هو كل فلسطين وأبعد، يعني إن كان في الأردن ولبنان ومنابع نهر الأردن، في البلاد العربية المجاورة كمان. فهاي كلها كانت يعني بحس أنا لحظات مهمة حسيتها بحياتي، إنه تثقل شخصيتي وتحولني لباحثة وأكاديمية في مجال المياه. طب إذا بدي أسألك شو استفزك في البداية لا تتخصصي في مجال المياه، أو شو الأسئلة اللي أثارت هذا التخصص في بالك؟ بتخيل من تجربتي الشخصية مش كتير، لأنه كنا بالقدس طبعا عايشين تحت الاحتلال وكانت المياه متوفرة، يعني خلينا نقول يعني توصلك. أنا بتذكر كتير كانت توصلنا من جيحون اللي هي كمان شركة بتوفر مياه في مناطق القدس، كانت توصل الفاتورة، هذا يعني أنا بحكي بالتسعينات، كانت الفاتورة كلها في العبري، يعني توصلك فاتورة المياه. وأهلي يكونوا يحاولوا إنه إحنا بالمدرسة ممكن عم بيعلمونا شوي حاول نفهم شو بتحكي هاي الفاتورة إنه. فهذا بتخيل كان بداية اهتمامي في موضوع المياه، إنه إحنا طب ما بنعرف أصلا من وين جاي مصادرنا. اللي استفزني كتير إنه لما كنت أدرس في جامعة بيرزيت هندسة مدنية مياه وبيئة، إنه ما حدا علمنا أو فهمنا إنه مياهنا مسلوبة، إنه إحنا عايشين في تحت استعمار وتحت احتلال ومياهنا مسلوبة. فكنا ندرس مناهج اللي هي كأنه إحنا دولة طبيعية، كأنه إحنا دولة عندها سيادة على مصادرها الطبيعية، وإحنا بدنا نبني منشآت عشان نوصل المياه لقرى ولبلدات اللي هي ما عندها مي. فكان في هذا يعني الشرخ الكبير ما بين الواقع وما بين اللي عم نتعلمه في جامعتنا، يعني اللي فكان هي بالآخر بعد 5 سنين من دراسة الهندسة المدنية، اللي دكتور واحد من الدكاترة اللي بندرس معهم أعطانا زي بسموه ملحق أو موديول هيك إضافي يشرح لنا شوي عن سياسات المياه وكيف أوسلو خلقت لجنة المياه المشتركة والأحواض المائية اللي إحنا أحواضنا المائية الجوفية في الضفة الغربية. فهون بدأ يعني شوية تسييس لموضوع المياه، إنه نفهم شو يعني. بس أنا حسيت هذا كان إشي كتير صدمني، يعني إنه ليه إحنا ما بنعرف عن مصادرنا الطبيعية وليه ما بنفهمها في طريقة اللي تخلينا كمان لما نصمم شبكات مياه أو لما نصمم منشآت مائية نكون فاهمين السياق اللي إحنا عم نشتغل تحته يعني. فأنت بتشوف بنخرج مهندسين درسنا إحنا مناهج أمريكية أو مناهج غربية بخصوص بناء منشآت، وهاي هدول المهندسين هم اللي بيشتغلوا بالسلطة وبيشتغلوا كمان في المؤسسات الدولية وبيشتغلوا في المؤسسات المحلية وفي مكاتب الهندسة. وإحنا بس فكرتنا إنه إحنا ممكن من خلال من خلال التكنولوجيا ومن خلال بناء المنشآت إنه نحل مشاكل معينة من ناحية وصولنا للمصادر الطبيعية، بينما الجانب السياسي دائما ما فيش حدا عم بيحكي عنه. بس طبعا احنا بننصدم بهذا الواقع لما نشتغل في مجالنا على الأرض. يعني أنا بتذكر أول بداياتي كانت مع شركة مقاولات أجنبية أمريكية، هي كانت عم تبني شبكة مياه بقرية عزون، وهون دخلت في هذا الاشتباك مع كل المؤسسات الدولية وكيف
كيف هم عم بشكلوا عالمنا يعني المعاش. فكانت الفكرة إنه هم عم بيحاولوا يبنوا لنا شبكات لزيادة كمية المياه المتواجدة للفلسطينيين، وبالتالي هم بيحققوا إنجاز. أول إشي إنه هم يو اس ايد وكالحكومة الأمريكية هي زادت من حصة الفلسطيني في المياه، بينما هي كمان طبعا عملت هذا الإشي بموافقة الاحتلال. فهون أنا بديت أتساءل وأشكك في كل هاي المنظومة، وأفكر طب هل إحنا بحاجة لهاي الشبكة بالشكل الحالي، ولا إحنا كمان عم نكون فيش عنا أي قدرة أي قوة سياسية حتى إنه إحنا نفاوض على حقنا في المياه. فإحنا عم ناخد هذه الحلول اللي هي مرغمين عليها. آم، فبدت هون الشكوك. يعني كنت أشتغل مع هاي المؤسسة الأمريكية وأشوف كيف المهندسين الأمريكيين جايين بكل طبعا حتى السيارات الأمريكية، طبعا كيف المؤسسات الدعم الدولي بتيجي بتجيب طبعا هالدعم لفلسطين، وثلاث ارباع هذا الدعم بيرجع للحكومة الأمريكيية مثلا. فدخلت في هذا العالم، صرت أفهمه شوي أكتر، صرت أفهم كيف إحنا مرغمين على هاي الحلول، بينما هم بحاولوا يفرجوا إنه هون في شراكة معينة عم بتصير. طبعا هي ما كانتش في أي شراكة. فهون بدأ الشكوك، بدأ الشك في العالم الهندسي، بدأ الشك في كيف إحنا بنقطر موضوع المياه كأنه موضوع تقني، إنه إحنا ليش ما عندناش مي؟ لأنه عندنا الشبكة. وليه ما عندناش شبكة؟ لأنه عندنا سوء إدارة. وليه عندنا سوء إدارة؟ لأنه هذا جزء من كيف إحنا مجتمعاتنا عايشة. يعني إحنا دائما عندنا سوء إدارة، ما عندنا كفاءة. فكل هاي المسلمات اللي إحنا كنا ناخد في، كنت أنا أخذ فيها، والتعليم الجامعي كان يعني يفهمنا إياه ويلقنا إياه، إنه كل ما زدنا كفاءتنا كل ما صرنا في وضع أحسن، وكل ما كان عندنا مياه، عندنا كهرباء، عندنا كل هاي المستلزمات الأساسية للحياة، هي كلها موضوع تقني، كلها موضوع هندسي. فأنا هون دخلت في هذا الاشتباك، إنه لا يا عمي هي مش بس هيك يعني. فهون يعني خليني أقول بدل بدل الاشتباك. أنا بدي أحكي لك شغلة، إنه وأنا بحضر للحلقة كمان شفت إنه يعني على مكارات، على كيف اتفقنا وحكينا امم إنه هي تأسست 1937. فأنا لإلي في إشي على مستوى معرفي أصلا بكل معرفتي بفلسطين وبإسرائيل مبلش من 1948. فلإلي امم دائما كل ما شفت تاريخ سابق بشعر انه في هزة صارت او في ارباك او في صدمة صارت موجودة على مستويين، على مستوى حتى بالتعريف انه هذه الشركة كانت موجودة اسستها الحركة الصهيونية بدعم من الوكالة اليهودية لتوفر مياه للمستوطنات اللي كانت تنبنى. فانت بصير في عندك يعني الشق الاولى اللي هو في اشي ما قبل ال 48 موجود، وشيء تاني كمان في مستوطنات كانت موجودة حاضرة ما قبل ال 48، وكمان قاعدة في شركات في بنى تحتية لخدمتها. ففي إشي على مستوى معرفي بحس إنه حتى وإنت قاعدة بتحكي بسياق بيرزيت إنه في إشي بعتقد في مدارس الضفة يمكن أكتر، هذا ما بشوفه بال 48 منى. إنه بال 48 بحس إنهم بدرسوا بسياق إسرائيلي، فبدرسوا بشيء بتجاوز رمزيات ال 48 مثلا. تمام. ف... فمن هون في إشي هيك إنه يعني شو مكروت هذه، إنه ليه مبلش من زمان كتير أصلا. وبعدين يعني كتير مهم الميكروويف. أنا نفس الشيء بصراحة أحمد، يعني هذا كان الإشي اللي لما بديت أشتغل على موضوع المياه بديت بالضفة وبغزة. طبعا غزة طبعا ما كان لنا أي وصول لإلها. كمان كوني من القدس كمان، بس إنه بديت في موضوع إنه 67 بديت في ال الأفكار اللي إحنا من ال67 بدت مشاكلنا المائية. الظلم المائي واقع من ال67. فأنا بديت في هذا الدباجة، يعني إنه لما أحكي عن طبعا حل الدولتين هو بيحكي 67 وغزة، الضفة وغزة. فكان هون فكرة إنه الظلم المائي أو البيئي واقع في الضفة وفي غزة. فكان زياراتي لما بدأت اهتمامي في قضايا المياه والبيئة، صرت أزور مناطق اللي هي أبعد من الضفة وغزة. صرنا مثلا رحت على سهل البطوف وعلى الجليل، كمان في مناطق في الجنوب بالنقب. صرنا نفهم يا عمي الموضوع طبعا أكبر من هيك. الظلم المائي اللي إحنا واقعين فيه هو من النكبة وما قبل، زي ما قلت. يعني هو مش إشي بدأ لحظيا بس باحتلال إسرائيل للضفة الغربية وغزة.
هو النكبة كمان نرجع، هي كمان إشي يعني، كمان هو structure، منظومة مهمة نفهم فيها شو صار. بس مثلا يعني كل 48 أجت بسبب كمان إنه المنظمات الصهيونية كانت هالقد واصلة على أماكن كتير موجودة يعني، خصوصا في 48. فمثلا يعني ماكاروت إذا كان بداية عملها ونشأتها من ال 37، كان هدفها التنقيب والبحث عن مصادر المياه. كيف هذا الإشي بيصير؟ من خلال كمان الاستيلاء على الأرض. يعني إحنا الأرض والمياه موضوعين متشابكين. فإحنا لما نحكي عن الاستعمار الاستيطاني ونقول إنه هو كله هو منظومة أجت لتسلب الأرض، بس هي مجرد سلبها للأرض هي سلبت المياه. وكمان الحركة الصهيونية كانت كتير استراتيجية من ناحية إنها هي كانت تسلب الأرض اللي فيها مي. فيعني كان هذا واحد من أهم اهتماماتها. طبعا هو كل الحركة الصهيونية كانت عم بتحاول حتى تغير الحدود، وكان لها يعني لوبي كتير قوي باتفاقية سايس بيكو، حتى إنه فكرة إنه هي تعمل لوبي للانتداب الاحتلالي البريطاني والفرنسي عشان تحاول تسيطر على منابع المياه قد ما بتقدر. فكان حتى تدخلها تدخل من هذيك الأيام. هلا الحركة الصهيونية على أرض الواقع كمان من خلال ماكاروت وطاحل اللي هي شركة كمان اللي بتبني منشآت مائية، كان اهتمامها الوحيد هو التعزيز الاستيطاني اليهودي من خلال التنقيب عن المياه. هلا هذا بيحتاج لرأس مال عالي وبيحتاج كمان لأبحاث ودراسات. وكان يعني هذيك الفترة قبل ال 48 هي فترة دراسات كتير كبيرة كانت تقوم فيها ماكاروت للتنقيب على مصادر المياه. يعني مثلا أحكي لك على في منطقة اللي بشتغل فيها، كنت في مشروع عن حوض نهر اليرموك. في منطقة اللي هي موجودة سمخ اللي هي جنوب طبرية. منطقة يعني إذا بتطلع على الأرشيف الصهيوني خصوصا، هي منطقة اللي هم بيفتخروا فيها إنه هم عززوا فيها المشروع الصهيوني وبنوا اليوم ما بيسمى أشدوت يعقوب. مستوطنات كتيرة موجودة بهذه المنطقة. ولما بتبحث فيها بتلاقي إنه كان المياه هو هاجسهم. يعني هم كان عندهم هاجس، أي منطقة بيستوطنوا فيها كانت المياه هي الهاجس الوحيد. فمثلا طبعا تم تهجير سكان القرى اللي موجودة هناك الفلسطينية، وصار في يعني استنزاف لنهر اليرموك من خلال مضخات. هذا كان الحكي بالثلاثينات. مضخات كبيرة، محطات كبيرة كانت عم بتضخ مي من نهر اليرموك، تبني قنوات بتوصل المياه وبتنشئ أراضي زراعية، بتنشئ مستوطنات. هلا هم طبعا الاستيطان كان هيك يصير في كتير محلات تانية كمان، مش بس بالأنهار الجارية يعني اللي هي طبعا مصدر واضح للمياه اللي الناس كانت يعني بتقدر انت تضخ المي منها، ينابيع طبعا. بس كمان المياه الجوفية كان برضو همهم الأكبر، إنه إحنا بنوصل مياه الجوفية هون بنقدر نسرع من الهجرة اليهودية، وهيك بنقدر كمان ننجح المشروع الصهيوني. لأن كل الكتابات والأدبيات يعني في هذيك الفترة كانت هاجسها هو المي. إحنا لازم نوفر مي عشان نقنع المستعمرين يجوا ويستقروا. يعني بدون مي أنت كيف بدك تعيش في زي أي كيان آخر يعني دائما ببحث عن المياه. فهون بدأ الاستنزاف يعني من 37. وماكاروت يعني إحنا بدنا نفهم إنه ماكاروت أجت لهدف لهدف إنشاء الكيان الصهيوني. يعني كان هذا همها. يعني أي حدا كان خارج هذه المجموعة ما كانت باهتمامها لليوم. يعني إحنا بنشوف هذا الإشي. ماكاروت مهتمة بمشروع الصهيوني، في مشروع الدولة الإسرائيلية الصهيونية، مش مهتمة في أي حدا آخر. وطبعا يعني من هاي البدايات ماكاروت تحولت لشركة حكومية بعد ال 48 بعد النكبة. فهذا إشي كتير مهم نفهمه، إنه ماكاروت مش موجودة لأنها توفر مياه، لا، بس كشركة عادية هي شركة صهيونية يعني. ولهلأ لليوم كمان هذا الطابع الصهيوني بيطغى عليها، حتى لو مش بشكل يعني واضح زي ما كان قبل. بس لليوم هي شركة طبعا هدفها هو الاستيطان والاستعمار. وبنشوف هذا الإشي كيف إحنا لليوم هي بتسيطر على أكثر من 90% من مصادر المياه بكل فلسطين. وهي كمان بتوفر المياه للأردن من خلال اتفاقية وادي عرب. فيعني ماكاروت يعني هي مهيمنة، هي محتكرة موضوع المياه
بس كمان هي مش بس محتكرة موضوع المياه كشركة عادية، شركة ربحية عادية، هي شركة يعني صهيونية، ومبادئها صهيونية وطريقة عملها هي كمان تخدم المشروع الصهيوني الإسرائيلي. فهذا الإشي لازم نعرفه، وإحنا طبعا بنعرفه، بس قصدي كمان هذا زي ما قلت إنه نفهم إنه هذا الإشي مش بدأ بال48 ولا هي زي شركة عادية بدأت مع الاحتلال وبدأ بعد النكبة، بس لا، هي كمان كان لها هذه الجذور في المشروع الصهيوني، زي ما كتير كمان شركات تانية، اللي خصوصا الشركات اللي هي كانت هدفها السيطرة على على المصادر الطبيعية، فالأرض والمياه، وأي مصدر تاني. فهذا كمان كتير إشي مهم نفهمه. طيب، منى ب 1937 بفكر انه يعني في اعوام مبكره من الاستيطان، هيك بدي افترض فعليا. البحث اللي انت بتحكي عنه والتركيز على فكره المي طالعه من مكان انه في وقتها البحث عن مكان او عن ارض فيها وفره مي عشان نبني فيها لانه هذه اساس الحياه، ولا المنطقه كان فيها شح مياه اصلا؟ هلا في كثير ادبيات حكت عن هذا الموضوع، لانه المشروع الصهيوني اجى يعني بده يثبت انه اول إشي فلسطين هي أرض مناسبة للاستيطان. فكان في فكرة إنه إحنا لازم ندخل في هذا يعني إنه هي مش أرض شحيحة، هي أرض بالعكس، هي أرض الميعاد، هي أرض توراتية. بالتوراة كمان مبين إن هي أرض العسل، مش مذكرة عسل وإيش، بس يعني هي هاي الأرض اللي هي توراتيا مهمة، وهي يعني خصبة، هي أرض فيها. بس هي المشكلة كانت هم طبعا كيف بيصوروا الموضوع إنه إحنا كفلسطينيين وكسكان الأصليين لفلسطين، إحنا ما قمنا باستغلال هذه الأرض بالشكل المناسب. الوفرة المصادر الطبيعية موجودة، ولكن هي بتحتاج للمعرفة المعرفة العلمية، المعرفة التقنية، اللي هم كمان كمجتمع اللي هو يعتبر يعني أوروبي متنور، هو جاي لأنه يعني يثبت إنه هذه الأرض هي أرض ممكن استثمارها بشكل مناسب. وكان في هناك يعني عدم اكتراث للسكان الأصليين القدرة الإنتاجية لهذه الأرض. فهم أجوا بهذا التفكير اللي إنه إحنا ممكن في التكنولوجيا وفي الاستثمار الجيد إنه إحنا ممكن نطور هذه الأرض لأرض خصبة. كان هناك هذا الهاجس. فهم أجوا من هذا المحل يعني عشان يثبتوا إنه هم ممكن يبنوا هاي الدولة على أرض فلسطين. فمن هون بدأ هاي البدايات. ولكن طبعا يعني بدنا نعرف كمان إنه هي إسرائيل كمان كدولة هي حاولت دائما تلعب على دور إنه ما في مي كفاية، هناك وفرة لإنشاء المشروع الصهيوني، بس بنفس الوقت لما أجى الموضوع إنه إحنا كفلسطينيين إلنا حق في هاي المياه، دخلنا كمان في فكرة إنه هناك في شح. دائما إسرائيل كانت تروج إن دائما هناك شح، هناك في قلق بخصوص كمية المياه الموجودة، عشان هي تضلها مهيمنة على مصادر المياه بنفس الوقت. فهناك في عندك تقطيرين لموضوع المياه، في موضوع الوفرة اللي هي ساعدت في إنشاء المشروع الصهيوني وتثبيته على الأرض، وفي عندك كمان الجانب اللي هو لأنه بنحكي إنه الفلسطينيين بيعانوا من شح المياه، والله لأنه إحنا كلنا بنعاني من شح المياه. فكان في دائما حسب الوضع يعني دائما تغيير في كل الفريمينج وبكل تقطير موضوع المياه، اللي بنقدر نحكي فيه أكتر هلأ لما يعني نكمل في المحادثة. والهجرات الأولى منى ساهمت في تغيير الشح أو الوفرة، نسب الشح أو الوفرة؟ هلا الفكرة كانت بتخيل يعني أهم إشي كان فيها إنه الاستثمار في منشآت مائية كبيرة. يعني مثلا لما نحكي على نهر اليرموك، كان في عندك منشأة كبيرة جدا اللي هي نهراين، هي كانت محطة إنتاج مياه، الهايدرو باور ستيشن، كانت كبيرة. وكانت فكرتها إنه هي بدها تزيد وفرة المياه بشكل ملحوظ. يعني أنت مش عم تحكي بس على تنقيب معين عم بيصير في مناطق صغيرة، أنت عم تحكي نهر كامل بتم استغلاله لإنتاج الكهرباء وتوفير المياه. فكان في كل هذه المشاريع الكبيرة اللي هي أعطت هذا الزخم، لأنه هذا المشروع عم بنجح في إنه يزيد وفرة المياه.
ويحول فلسطين من هالمنطقة القاحلة اللي ما فيش فيها أي نوع من، بالنسبة لهم طبعا، أي نوع من التطور الزراعي والمجتمعي، لأنه محوله لمكان هالقد متطور. هلا كان في كمان مشروع جدا كتير مهم اللي هو مشروع الناقل القطري بالستينات، هذا جاي أجا بعد، بس هو كان دائما بالفكر الصهيوني مشروع لأنه تحويل المياه، تحويل مياه منابع نهر الأردن للنقب، اللي هي منطقة تعتبر كمان مرة يعني making the desert bloom، هو كمان شعار كل المشروع الصهيوني، وكمان بتغنوا فيه كهي قصة نجاح إنه هم حولوا هذه المنطقة القاحلة إلى منطقة خضراء يعني. فهذا كمان، هدول المشاريع كانت دائما مشاريع كبيرة، مشاريع بتحتاج استثمار عالي جدا، ومشاريع طبعا يعني تحت الانتداب الاستعماري البريطاني، وما بعده كان في كتير اهتمام في هاي المشاريع. فأنت بدون ما يكون في هذا الدعم، إن كان من الانتداب أولا للجماعات الصهيونية إنها تطور هيك مشاريع، وثانيا بعد ما طورت هيك مشاريع استمرار هاي المشاريع في إنها يكون إلها الدعم الكافي إنها تستمر، والغطاء طبعا السياسي. فكله كان هذا يعني جاي يعني وأضعف كتير من وجود الفلسطيني على الأرض اللي كان يستغل مياه. كان في طبعا استغلال مياه، كان في تطور زراعي، بس ما كان، خلينا نحكي، بدرجة اللي قدرت توصل إله الحركة الصهيونية. والسبب هو الغطاء السياسي والدعم السياسي اللي قدمه الانتداب للحركة الصهيونية، وأضعف في أي تواجد فلسطيني على الأرض، وحتى أي استثمار فلسطيني، لأنه كان في استثمار فلسطيني وكان في اهتمام إنه تطوير منشآت مائية كبيرة كمان من قبل فلسطينيين وغير فلسطينيين، يعني اللبنانيين وغيرهم اللي كانوا متواجدين في فلسطين تحت الانتداب. فكل هذا لعب دور بالآخر إنه في مرحلة معينة بالستينات إسرائيل كانت تروج لنفسها لليوم إنه هي حولت هذه المنطقة القاحلة لمنطقة غنية بالمياه. بس الحقيقة دائما بتبين إنه لما وصلنا للسبعينات كان الوضع كتير سيء، بما يعني واضح كان إنه الوضع سيء لأنه كان في استنزاف لكل مصادر المياه الطبيعية في فلسطين بالسبعينات يعني already. يعني لما دخلنا في مرحلة الاحتلال الضفة الغربية وغزة، كان الحوض الساحلي يعني غزة كان مستنزف، الأحواض المائية في الضفة الغربية من الجانب الإسرائيلي كانت برضه مستنزفة. فكان في وضع اللي هو كان في هالقد استثمار في المياه، بس كان كمان في استغلال كتير عالي لمصادر المياه اللي وصلتها لمرحلة غير مستدامة. فإسرائيل كانت عم بتواجه برضه هذا التحدي، إنه كل هاي المشاريع الصهيونية الكبيرة أدت كمان لمشاكل كتير بيئية لليوم عم نعيشها، وأدت كمان لمشاكل من ناحية استدامة في استخدام المياه الطبيعية اللي موجودة في فلسطين. ف منى هذا تحليل هيك اليوم بأثر رجعي، بس إذا بدي أسألك عن انطباعات الفلسطينيين في حينها وكيف تفاعلوا مع هذه مع النشاطات اللي بتحكي عنها في بدايات يعني من 1937، إذا بدي أخده كتاريخ يعني تاريخ عيني وأجر فعليا قبل ما نوصل لمظاهر تحكم أكثر وضوحا، بس كيف الفلسطينيين كانوا يتعاطوا معها؟ كانوا يشوفوها بشكل إيجابي؟ بصراحة يعني كتير. هلا هو موضوع المياه مرات كمان شوي معقد، لأنه المياه هالقد أساسية للحياة، إنه مش هو موضوع اللي خلينا نحكي فيه التشابك ببين بشكل واضح وجلي، لأنه دائما في اهتمام لأي مجتمعات ولأي مجموعة في إنها كمان تحصل على حقها في المياه. بس بالنسبة لفلسطين وكمان شو كان عم بيصير، كان في وضوح إنه في تمييز واضح للانتداب البريطاني من ناحية إعطاء امتيازات للحركة الصهيونية ولأفراد في الحركة الصهيونية إنه يطوروا مصادر المياه، وتهميش لأي مبادرة فلسطينية أو أي اهتمام فلسطيني بالاستثمار في هذه المشاريع. فكان بدأ هون يعني بدأ هناك في هذا الاشتباك، خلينا نقول، ما بين
الفلسطينيين وبين الانتداب، انه انتم عم تعطوا هالامتيازات بس للمشروع الصهيوني. وكانت الفكره انه المشروع الصهيوني جاي بفكره التنوير والحداثه، فانه خليه كله تريكل ايفكت، يعني بالاخر رح يوصلنا كلنا، رح يفيد الفلسطينيين ورح يفيد الصهاينه بنفس الدرجه. فكانت الفكره بالانتداب البريطاني انه هاي المشاريع رح اكيد تعود بالفائده على الجميع. طبعا المشروع الصهيوني ما كانت هيك فكرته بالمرة، يعني ولا أي احتلال أو استعمار فكرته إنه هو يعود بالفائدة على المجتمعات الأصلانية. فهون بدأ يعني بدأ الاحتدام. هناك في كتير أمثلة إنه كيف حتى بالقدس كان في دائما تشابك في البلدية بخصوص من وين جاي المياه، وليش في دائما امتيازات لليهود أكثر من الفلسطينيين. وكان في بداية اشتباكات كتيرة عم بتصير، لأنه مثلا في مدن كتيرة بحاجة إنك أنت توصلها مياه من مناطق أخرى، فدائما كان في هناك تمييز للمجتمعات اليهودية وتهميش للمجتمعات العربية. طبعا هذا بناء على فهم لمجتمعاتنا العربية إنه هي مجتمعات بتحب تعيش تحت ظروف اللي هي مش ملائمة للحياة. يعني إنه إحنا فين نحب نعيش مثلا كمجتمعات إنه مصادرها المياه مش يعني يمكن إحنا بنروح على النبعة نجيب مصدر المياه، ما عندنا اهتمام إنه ننقب على مصادر المياه. فكان كلها هاي أفكار كولونيالية مزروعة إنه إحنا كمجتمعات بنحب نعيش تحت هاي الظروف. تمام. الإسرائيل أخذت كمان هذه الفكرة، ضلت تحكي فيها إنه إحنا بنحب نعيش بظروف العالم الثالث، إنه إحنا بنحب نعيش بطريقة متكدسة، ما بنعرف أو ما بنقدر إنه نعيش في ظروف اللي هي فيها منشآت متطورة ومصادر مياه مستدامة. فكان دائما هذه الفكرة إنه إحنا مقتصرين على حياة اللي هي تعتمد على المصادر المحلية اللي حوالينا، بينما المشروع الصهيوني أو أي مجتمع مستعمر دائما هو بتطور، دائما هو بكبر، دائما هو بتحسن. ودائما إحنا تحسننا مربوط في تحسن المجتمع المستعمر. والتريكل إفكت، هذا الفكرة إنه أنت رح يجي لك إشي وانت رح تستفيد، انت مستفيد، بس انت لا، ممنوع تكون قائد لهاي العملية، ممنوع انت تقود عملية تطوير منشآتك. وللأسف بنشوف هذا الاشي لليوم في كيف المؤسسات الدولية ومنظومة الدعم الدولي بتضلها تفكر في هذا المجال. يعني بتفكر فيك كأنه انت وضعك سيء، خليني أساعدك، بس أنا بقرر كيف أساعدك وكيف يكون شكل هاي المساعدة. فقطاع المياه دخل في هاي المنظومة، فكرة إنه إحنا كمجتمعات بحاجة للمساعدة، ولكن مش إحنا بنقود هذه العملية أو إحنا بنفهم إحنا شو احتياجاتنا كمجتمع تحت الاحتلال. إنه إحنا لا، عنا الحلول بالنسبة لكم، عنا حل تكنولوجي دائما موجود ومتوفر. فالاحتدام، خلينا نرجع على 37 البدء. يعني أنا مثلا لما اشتغلت على وعرفت أكثر عن سهل البطوف أو عن الجولان المحتل، بتصير تشوف قد ايه طبعا احنا مجتمعاتنا هي مجتمعات زراعيه، مجتمعاتنا بتعتمد على المياه بشكل كبير، بس بنفس الوقت بشكل اللي هو ما بتطلب الاستنزاف مصادر، ما بتطلب استنزاف مصادر المياه. فكان هو نوع من فهم البيئه المحيطه فينا وفهم طبعا طبيعه بلادنا. فمثلا بالجولان المحتل وبالبطوف كان في مواجهه كبيره بخصوص الحق في المياه. يعني انا كمجتمع قابع امتى بدأت؟ هلا بالبطوف بالتحديد بدت لما كانوا يبنوا هذا ناقل المياه القطري. ناقل المياه القطري بالفعل شو عمل؟ هو حول كل منابع نهر الأردن في دول في سوريا ولبنان، حولها للنقب. وهذا طبعا كان كتير مشروع كتير مهم، لأنه كمان بالأدبيات بتقدر تفهم منه إنه مثل هيك مشاريع اللي هي أحادية الجانب اللي بيقوم فيها الجانب المهيمن من هاي الناحية الاحتلال، قام بتحويل منابع من بلدان مختلفة لتطوير مشروع الصهيوني. وهو كان بداية أو كان جزء لا يتجزأ من الأسباب اللي أدت لحرب 67 أيضا، لأنه كان في هناك برضو يعني في هناك سلب للمياه وسلب للأراضي، وكان في احتلال لكل هاي المناطق حوالين منابع نهر الأردن. بس ما بدي أطول بالموضوع، بس المهم كان إنه مشروع ناقل المياه القطري لليوم أثره على مجتمعاتنا كتير واضح. مثلا
نحكي بال48 إنه ممكن الوضع المياهي والوضع المائي ممكن يكون شوي أحسن من مناطق تانية من ناحية إنه في شبكات مياه، بس هناك كان في كتير صراع كبير للمجتمعات الفلسطينية بالداخل إنه مكروه تشبكها على شبكة المي. يعني ما كان إشي والله كان إشي بشكل مباشر صار إنه مكروه قالت أوكي بعد النكبة وال48 كل الناس رح يوصلهم مي. يعني عندنا مجتمعات بالجليل اللي هي يعني قعدت يمكن عقود وهي تناضل من أجل الحق في إنها توصل بالشبكة، وبالآخر طبعا لما وصلت على الشبكة مش إنه ميكروت وصلت الشبكة، كان في حاجة للجمعيات المائية إنه هي تستثمر وتحط من مصاريها. تخيل أنت مجتمعات قابعة تحت الاحتلال بعد ال 48 يعني ما عندها هالمصادر يعني كتير لإنها تطور شبكات مياه. بس كان هاي الحاجة. والثاني إشي إنه هاي مجتمعات زراعية فقدت أرض، فقدت تقريبا كل الأرض اللي هي كانت تعتمد فيها على حياتها. ففي عنا ما في عنا مياه وما في عنا أرض. السهل البطوف مثلا كان من المناطق اللي الأرض كانت متواجدة، يعني لليوم سهل البطوف يعتبر سهل اللي معظم أراضيه ملكية خاصة للفلسطينيين. وكمان أجى عليه ناقل المياه القطري، وكان في أول إشي استيلاء على أراضي كتير لبناء ناقل المياه القطري. ولما ناقل المياه القطري أجى على سهل البطوف، أهل سهل البطوف طالبوا، يعني بلدية سخنين وبلدية عرابة وبلديات كتيرة، هذا الحكي بالخمسينات، طالبوا مكروت إنه اشبكونا على ناقل المياه القطري. يعني ليه؟ إحنا مزارعين بسهل البطوف وبنقدر إنه إحنا كمان بدنا نطور زراعتنا تحت هذه الظروف اللي إحنا بعد ال 48 نقدر نفهم إنه المزارع الفلسطيني أو الفلاح الفلسطيني ما كان عنده أي مجال لتطوير الزراعة تبعته إلا من خلال الانضمام للمنظومة الزراعية الإسرائيلية اليهودية. فكان في هناك مطالبة إنه اشبكونا على شبكة المياه، ناقل المياه القطري، أو طوروا لنا منشآت مائية، أو إحنا مهتمين بهذا الإشي. وكان دائما رفض لليوم. اليوم سهل البطوف ما في شبكات تصريف مياه. هو سهل قابع 100% تحت أمرة الاحتلال، وما في مجال، ما في كهرباء ولا في مي. فهون بدأ كمان بالنسبة إلي هذا كان موضوع كتير مهم، إنه آه، إنك أنت تكون موصول بشبكة مياه كتير إشي مهم، لأنه المياه أساسية للحياة. بس كمان لازم شوي نفتح يعني to unpack أو نفتح الموضوع أكتر، لأنه نفهم إنه هون في علاقات قوة موجودة في مين اللي اليوم عم بقدم لك هاي خدمات المياه، تحت أي ظروف وتحت أي آم، تحت أي وين حقوقك أنت كمواطن كإنسان، اللي هي أنت بدك توصل لك هاي المي بس توصل لك إياها بطريقة اللي هي فيها عدالة. فهون كان الموضوع بالنسبة لي يعني بدأ يفتح أكتر وأكتر، إنه أنا بدي أفهم أكتر إنه شو يعني إنك توصل يعني شبكة المياه، ووصولك لشبكة مياه مش معناته إنه حصلت على حقك في المياه. مم. أنت ممكن حصلت على كميات مياه معينة أنت بتحتاجها عشان تعيش، بس هذا ما بيعني إنه إحنا حصلنا على حقنا في المياه. وهذا الإشي واضح يعني بنشوفه إن كان في كل فلسطين أو إن كان بالضفة بالتحديد، خصوصا في فصل الصيف، يعني لما يصير هذا الإعلان السنوي إنه في قطع للمياه بناء على إنه ميكروت بدها طبعا تفضل المستعمرات الإسرائيلية عن توفير المياه لأي مجتمع فلسطيني أو أي قرية أو بلدة. فهون بصير الواحد هذا البوليتيكال ايكولوجي أو الإيكولوجيا السياسية اللي إحنا يعني هذا اللي أنا المنظور اللي بحاول أفهم فيه علاقتنا مع المياه. إنه هي مش بس قصة إنه هي بناء شبكات ونفهمها من الجانب التقني، بس هي كمان هناك في غبن أو في ظلم مائي وبيئي واقع علينا من ال 48 وما قبل زي ما قلت، اللي إحنا بنعيش تبعاته اليوم. فما بنقدر إنه نحكي عن ال 48 أو ال 67 أو أوسلو يعني أحداث هي كانت كتير مفصلية ومهمة، بس هي كمان كلها بناء مبنية على منظومة، هي منظومة سلبك من مصادرك الطبيعية، ومنظومة اللي هي هدفها بالآخر إنه أنت ما تضلك موجود على الأرض، يعني تمحي محو وجودك على الأرض زي ما بنشوف عم بيصير في غزة وفي الضفة وفي أماكن أخرى.
أنا كنت أعتقد إنه في البداية مكروت لما طلعت، أو كل النشاط المياه كان بدور على توفير مياه، فراحوا باتجاه التنقيب، توفير مياه للمستوطنات أكتر، وهذا انشغالهم بالأكثر في البدايات. بس واضح لي عم بيكون إنه بذات الوقت كانوا بيشتغلوا كمان على التحكم وعلى ضبط فعليا الموارد بشكل كتير مبكر. وهسه بلشتوا، انت قاعده بتحكي بلشت اشوف المظاهر، بس اذا بنفع تكملي لي فعليا لشو مظاهر التحكم والضبط والقمع لموارد المياه بشكل مبكر اللي احنا شفناها وصولا لليوم يعني. من مكروت قصدك يعني، من أو مكرات بشكل اساسي هلا شوف، يعني هي شركة احتكارية، يعني هي الوحيدة المقولة إنها تنقب عن المياه. وأنا بتذكر كمان لما كنت أشتغل وأبحث في الأرشيف، حتى يعني ب67 مثلا كانت ميكروتا عم تعمل دراسات إنه كيف ممكن تنقم عن المياه بالمناطق المحتلة، يعني في سيناء وفي الجولان وفي غيره. فكان في هذا الهاجس إنه دائما تنقيب واحتلال. هلا احنا كمان بنفهم هذا الاشي لما كمان ماكروت ليش لليوم هي متحكمة في كل مصادر المياه، خصوصا انه اسرائيل عم بتروج لنفسها انها هي دولة فيها وفرة في المياه كتير عالية بسبب التطور التكنولوجي والمعرفي اللي هي موجودة عندها. يعني إسرائيل هي بتروج لنفسها في كل دول العالم اليوم، وماكروت نفسها كشركة بتحاول توصل لدول كتير في العالم وكأنه إنه زي كأنها بتعمل خدمات استشارية في دول كتير، إنها تعطيهم نصائح وتوصيات بخصوص كيف ممكن إنه هم يطوروا نظامهم المائي. فإحنا عندنا هذا من جانب إنه هي بتروج بنفسها إنه هي وصلت لهذا الدرجة العالية من التطور، بنفس الوقت هي بضلها مسيطرة على المصادر الطبيعية. طب إذا إحنا خلينا نحكي منطقيا، أنت كدولة أو ككيان وصلت لمرحلة هالقد من التطور المائي، إنه ليه ما تعطي حق المياه للفلسطينيين مثلا؟ ليه إسرائيل لسه لهلا عندها الهاجس في إنها تضلها مسيطرة على منابع نهر الأردن؟ عندها الهاجس، إذا اليوم سمعنا يعني بالعدوان على لبنان كانوا عم بيحكي إنه إحنا اللي طاني حدودنا. يعني فإنه دائما في امم هذا النزعة أو الهاجس الكولونيالي في السيطرة. يعني لو إنه إسرائيل عم نحكي إنه هي هلأ وصلت درجة إنها عم تتعامل مع المياه كسلعة، إنه أنا بدي أبيع مي للأردن، بدي أبيع مي للي بده، يعني السلطة مين ما بده أنا ببيعكم مي. بس بنفس الوقت هي ما بتستغني أو ما مثلا بتعطي السلطة الفلسطينية مجال إنه هي كمان تسيطر على الآبار اللي موجودة تحت أقدامنا. يعني فبنفس الوقت في هذا الهاجس الكولونيالي الاستيطاني، فكرة إنه هم رح يضلوا مهيمنين في هيمنة وسيطرة يعني ماكروت بتجسد هذه الهيمنة والسيطرة. فكرة إنه كمان المنشآت أو فكرة إنه الانفراستراكشر أو المنشآت المائية هي دائما لازم تكون في إيدهم. يعني ما في مجال إنه أنت تنسلخ عن هاي المنظومة بتطوير منشآت مائية مستقلة. يعني هو كمان هذا جزء من كل النظام الاقتصادي اللي احنا عايشين تحته. ما بنقدر نحكي انه احنا كفلسطينيين عندنا اقتصاد، مش موجود الا انه هو بتبعية عالية جدا للاحتلال. ونفس الشيء قطاع المياه هو احنا ماكروت بتعتبرنا بس مستخدمين للمياه. هي بالنسبة لنا إنه إحنا بنوفر لهم ربح كتير عالي، لأنه طبعا هي عم تستنزف مصادرنا المائية اللي هي حقنا، بس هي ما بتعترف بهذا الحق. فهي عم بتضخ مياه من آبار الجوفية بالضفة الغربية خلينا نقول، وبترجع بتبيعهم للسلطة الفلسطينية بأسعار باهظة، وإحنا بندفع حق هاي المي. وبنفس الوقت أنت ممنوعة إنك تطور أي منشأة، يعني حتى لو منشأة بسيطة، خصوصا في مناطق سي. فهاي الهيمنة بتوصل لكتير محلات، يعني اللي بتبين إنه إسرائيل هي عندها هيمنة مائية اللي بسموها هايدرو هيجمني. اللي هي فكرة إنه في هناك هيمنة إسرائيلية على المياه من كل النواحي. أول إشي هاي من الناحية الفعلية على الأرض، إنه هي مسيطرة. أول إشي محتلة أراضي عشان تسيطر وتهيمن. بس هي كمان عندها قوة اللي هي بتقدر تحول المياه لسلعة وتفاوض عليها. فهناك في كمان نوع من القوة والهيمنة اللي هي بتسيطر على كل حوض نهر الأردن. إسرائيل اليوم من خلال هذه الهيمنة اللي هي خلينا نحكي دبلوماسية، اللي بسموها السوفت باور أو القوة الناعمة.
وكمان من ناحية الأفكار، هي فكرة إنه هي عم بتبيعنا إنه إحنا عايشين تحت شح مياه. والمشكلة بهذا النوع الثالث من الهيمنة هو كتير خطير، لأنه زي ما نرجع كمان مرة بقول لك لما بنشتغل إحنا مع المؤسسات الدولية على موضوع المياه، بقول لك إنه الفلسطينيين يعانون من شح من المياه، والشح المياه هذا حله إنه أنا أبني منشآت مائية تساعد الفلسطينيين يزيدوا حصتهم من المياه. فمثلا من وقت أوسلو لليوم الفكرة كانت إنه خليني نبني منشآت مائية في مناطق A و B. طبعا مناطق C طلعت خارج منظومة المياه، إحنا بنحكي على مناطق سي اللي هي خارج تطوير قطاع مياه، يعني أو لأنه هناك في عملية تطهير عرقي بتقوم عن طريق التعطيش، يعني ممنوع تبني أي شيء له علاقة بالمي. يعني إذا كتير بنشوف، أنا مش راح أحكي طبعا لك وللمشاهدين لأنه هذه حياتنا اليومية، بس المشاهد اليومية من تدمير أصلا تجمعات كاملة. بس كمان أنا بالنسبة لي إيش بشدني دائما في هاي المشاهد اللي هي كيف الجرافة بتيجي مكروت بتكون جاي مع الجيش الإسرائيلي وجيش الاحتلال وبيجوا بيهدموا منشأة مائية، خلينا نحكي بمسافة يطا مثلا، وبالفعل بيروحوا للخزان الصغير هذا وبخزقوه وبخلوا ما تنزل منه. يعني قد ايه كمان في ظلم مائي حتى في المنظر، يعني حتى في فكرة انه انا جاي عشان اعطشكم يعني انه هذا مثلا هذا الخزان ممكن تنقله يعني بشكل عملي، ممكن ينتقل اذا هم هالقد يعني هم جايين عشان يعطشونا، هم جايين عشان يمحوا وجودنا بهاي المناطق. فبنحكي منظومة مياه بمناطق سي ممحية لأنه هو اعتبروها هي منطقة كارثة إنسانية. وهذا الإشي خلص صار مسلم فيه ومأخوذ إنه هو طبيعي، إنه مناطق سي حلولها المائية لازم تكون عن طريق خزانات صغيرة بتجمع مياه الأمطار أو أبار تحت أبار نجاسة أو أبار اللي هي كانوا يعتمدوا عليها الرعيان. هاي حلول بتصفي هي المسموح فيها أنت كفلسطيني في هاي المناطق. الحلول الثانية اللي في مناطق B و A هي حلول أول شيء موافق عليها من لجنة المياه المشتركة، اللي هي انبثقت أصلا. يعني مين هي لجنة المياه المشتركة؟ هي عدد متكافئ من الإسرائيليين وفلسطينيين عم بيشتغلوا على إنه تطوير المنشآت، تطوير قطاع المياه بالضفة الغربية ويعني إدارته تمام. بس هناك في فيتو إسرائيلي لهاي كل المشاريع هاي. فهي لجنة مشتركة، بس الفلسطيني ما له حق في إنه يعطي رأيه أو يعمل قرار فيتو بالمنشآت الإسرائيلية اللي عم تتطور في الضفة الغربية. بس إسرائيل طبعا إلها الحق في إنها تعمل فيتو أو تمنع أو ما تعطي التراخيص للمنشآت المائية. طب هذا إيش بيعني؟ يعني إحنا وصلنا لمحل اللي هالقد يعني موضوع المياه كتير مهم لأنه هو بدونه إحنا يعني مش موجودين. بس كمان يعني حطتنا إسرائيل تحت الأمر الواقع من كمان مرة من 48 وقبل، بس تحت الأمر الواقع في إنه إحنا مرغمين على التفاوض معهم بخصوص حقنا في المياه. بس هو مش تفاوض، هو يعني إيش بسموها يعني داس على أرقابنا. يعني ما فيش مجال نحكي غير هيك. زي ما بنشوف إنه المي دائما تستعمل كسلاح كمان، إنه لأنه إذا بتصفي أي أحداث مثلا حتى بالضفة الغربية كانت في أي أحداث سياسية تصير اللي هي تحول موضوع المياه لموضوع اللي ممكن إسرائيل تسكر فيه الحنفية. هلأ مثلا اليوم بنشوف الصيف هذا بالتحديد. ليه الصيف هذا بالتحديد تم قطع المياه عن مناطق الخليل وبيت لحم ل 35%؟ كان في قطع لكامل مصادر المياه ومناطق تانية. ليش موضوع المي رجع اليوم للساحة أكتر؟ بنشوف بغزة طبعا من أيام من بداية الإبادة في غزة موضوع المياه كان برضه مفصلي. كل هاي الأشياء ما بتيجي من فراغ وما بتيجي إنها هي ردة فعل اليوم والله إنه إسرائيل عم تعملها. لأنه المياه كانت تستخدم كعقاب جماعي، يعني كأداة للعقاب الجماعي، كأداة للتطهير العرقي، وكأداة لوي إيش بسموها لو دراع. لوي دراعنا لوي دراعنا يعني. وهلا كتير انكتب يعني عن هذا الموضوع، فإحنا مش عم نحكي إشي جديد. يعني أنا بنحكي لك عن لجنة المياه المشتركة، كانت موضوع كتير
انكتب عنه في الأدبيات كتير، ونحكى عنه حتى في مؤسسات الكبيرة زي البنك الدولي، مؤسسة أمنستي وغيره، يعني كلنا نحكى عنه إنه هي أداة للتطويع. ف... فما بنقدر يعني نضلنا نحكي في هذا الموضوع لأنه واضح. بس قد ايه كمان شو بنقدر نعمل لنطلع من هاي المنظومة. إسرائيل حطتنا في منظومة اللي هي هالقد مصدر مهم للحياة، عم بيكون أداة وأداة يعني أداة اللي هي بتستخدمها لضغط علينا. فهي كمان أنا مرات بقعد أحكي عنه عن سلطة المياه وهيك، بس إنه كمان بنفس الوقت أنت إيش بتقدر تعمل تحت هيك ظروف، مع إنه مصادرك أصلا كلها بإيد الاحتلال. يعني إحنا بنحكي، وهاي كمان مرة كلها معطيات يمكن الناس بتعرفها كتير، إنه معظم مصادر المياه الضفة الغربية هي تحت سيطرة إسرائيل وللاستخدام من المستوطنين وللإسرائيليين. أكثر من 80% من أحواض الجوفية في الضفة الغربية إحنا ممنوعين من الاستفادة من نهر الأردن أو الوصول إله. مثلا الحوض الساحلي ووضع غزة، يعني طبعا المأساوي كان قبل طوفان الأقصى، كان كتير الوضع مأساوي لدرجة إنه كتير من المؤسسات الدولية وكتير من الأبحاث وباحثين فلسطينيين ومؤسسات فلسطينية دقت ناقوس الخطر بخصوص إنه وضع المياه كارثي جدا، ومعظم مياه غزة غير قابلة للاستخدام البشري. يعني إنه أنت ما بتقدر بس تطلع مي من بير وتستعمله هيك. يعني هذا كتير إشي بيحلموا فيه أهل غزة، إنه فكرة إنه أنت تكون مصادر المياه متوفرة، المي الحلوة، يعني فكرة مي حلوة بغزة هاي حلم صارت لكتير من فلسطينيين غزة، مش هلأ، مش بال 2023 أكتوبر، ما قبل. يعني والحلول دائما كانت تنحط مش إنه إنهاء مش إنه نحل مشكلة المياه في إنه نوفر المياه من أماكن أخرى بفلسطين. كانت الفكرة دائما نبني محطات تحلية، خلينا نبني محطات تحلية، خلينا نلاقي حلول تكنولوجية. الفكرة بحلول التكنولوجية إنها لا سياسية، فكرتها إنه هي ما بتتطلب موقف سياسي لا من الدول المانحة ولا طبعا من الاحتلال، وهي بتعمل إدارة للاحتلال، إدارة للحصار. والحصار معناته مش بس هو حصار طبعا على الأرض، بس هو حصار برضو على المياه كان، لأنه غزة طلعت برا كل منظومة المياه. حتى هاي لجان المياه المشتركة ما إلها علاقة بغزة، لجان المياه المشتركة بس في الضفة الغربية. وغزة انتركت لأنها يعني بحوض مستنزف أصلا من السبعينات، تركت في وضع يعني كتير سيء من السبعينات وطالع يعني. فكل هاي يعني هذه كلها معطيات ومؤشرات احنا من زمان بنعرفها، بس قد ايه كمان كل يوم عم تتحول لادوات للتركيع والرضوخ اكثر واكثر. طبعا يعني عم نشوف احنا كيف اسرائيل عم تستعمل هذا الاشي ضدنا في كل يوم. يعني حتى ب يوم بعد 7 أكتوبر أول إشي عملوه إنه قالوا إنه إحنا بدنا نقطع المي عن غزة، وحطوا هذا المنظر. ليه الفيديو هذا موجود؟ أنا بحسه جزء من المعركة النفسية طبعا اللي عم تعملها إسرائيل فينا، إنه فكرة إنه أنا بقدر، هيو هذا هذا الصمام شايفينه، بسكره هيك وهيك وهيك بقطع عنكم المياه وبعطشكم. وهذا الإشي يعني طبعا قد إيه بنوصل لدرجة الظلم الواقع علينا من قبل الاستعمار الاستيطاني الإسرائيلي، إنه يعني فوق. إحنا عم نشوف طبعا كل يوم قديش يعني هذا الإشي ممكن يوصل لأصغر مجريات حياتنا. أنا لازم أحكي لك قبل ما أسألك إنه هسه قاعد بفهم ليش بتدرسي مي أصلا، ليش يعني ليش مكملة فيه. حاسك بتشرحي بكل جوارحك، يعني بغضب مزبوط. والتفاصيل لما هيك لما بتحكيها ورا بعض بتستفزك، بتتفاعلي معها. بالرغم إنه عادة الباحثين اللي يعني بتخصصوا بشي وبصيروا يعتادوه، زي بصير الواحد أقل عاطفية، يعني أقل عاطفة بصير شوف يتفاعل. بس واضح إنه التفاصيل المتجددة وأشكال القمع المتجددة بتعطيكيش فرصة حتى تعتادل للدراسة اللي بتدرسيها يعني. لا شوف، هو كتير مهم. أنا بحس يعني إنه نحكي عن موضوع المي بكل جوارحنا. أنا بحس لأنه كتير في هناك يعني الهيمنة العلمية أو المعرفية بخصوص هاي المواضيع كتير كتير جلية. يعني أنا قلت لك أول ما حكيت عن جامعة بيرزيت وكيف درسنا هندسة مم. مياه وبيئة في فلسطين، في جامعة فلسطينية وطنية،
وما بنحكي على واقعنا المائي. طب أنا كيف كجيل قادم من إن كنت باحثين أو مهندس أو كيف أنا بدي كيف بدي أوصل لمحل اللي بقدر أقول فيه إنه أنا ساهمت في إنجاز في العملية التحررية في فلسطين؟ ما بقدر، لأنه أنا عم بغيروك وبقلبوك إنه أنت تفهم إنه موضوع المي موضوع تقني، وبس إنه أنت يكون عندك المعرفة التقنية والهندسية أنت ممكن تحل مشاكل. وللأسف في مؤسسات كتير، وحتى سلطة جودة البيئة كمثال وغيرهم، يعني ماخدين موضوع شح المياه كأنه إشي مسلم فيه، وإنه إحنا لازم نقنن استخدام المياه مثلا، أو في كل مشاريع يعني مشاريع شو بسموها زيادة الوعي بخصوص وضع الماء الفلسطيني وكيف إحنا ممكن نعمل ترشيد في استعمال المياه. هلأ مزبوط إحنا كأي مجتمع في عنا كمان سوء إدارة لمصادرنا المائية، بس هذا كمان ما بيلغي ومش لازم يكون يعني الحل المطلوب لمشاكل المياه. لازم نفهم كمان إنه كل ظلم المائي اللي إحنا واقعين تحته وسببه الاحتلال يعني، وسببه كمان المشروع الاستعماري الاستيطاني. فهذا إشي أنا عشان هيك بحس إنه بحكي فيه في كتير جوارح بكل جوارحي. لا أنا بس مبسوط إنه عم تحكي هيك، لأنه هو هيك الواقع. يعني أنت آه بتتفاعلي مع الموضوع زي كأنه في حدا قطعوا عنه المي اليوم وبلش يفهم اليوم لين قطعت المي عنه. هذا إشي لا شو مهم. وكمان شغلة كتير مهمة إنه هذا مش بس إحنا عندنا كل المجتمعات الأصلانية اللي كانت يعني اللي وقع عليها ظلم مائي وبيئي، هي كانت علاقتها بالمياه مش علاقة كتير تجارية، أو إنه هي مش كانت بالنسبة لهم المي هي إشي إحنا بدي أستثمر فيه وبدي أطوره بس لأهداف استثمارية. كان في علاقة كتير وطيدة بين المجتمعات الأصلانية والمياه. ومثلا لما بنحكي عن المجتمعات الأصلانية بأمريكا الشمالية مثلا، هذا الإشي كتير جميل وإحنا موجود عندنا. يعني أنت لما تحكي بدينا كنا نحكي عن المي من الحنفية وهيك ومن وين بتيجي، الناس كانت أصلا تدور على مية النبعة، لأن لليوم الناس بتروح على مية النبعة وبتوصل وبتسوق لها وبتروح عشان تعبي هالقنينة أو هلا كم من قنينة من مية النبعة، لأنها مي في هناك علاقة أنت معك مع هاي المي، في معرفة تراكمية من خلال الأجيال وحب لهاي المصادر. هي ما كانت بالنسبة لنا بس مصادر، هي كانت كمان طريقة حياة. كانت معرفة في إنه كيف المي عم بتمشي في الوديان وجريانها كيف عم بيصير. فهناك في معرفة إحنا مش لازم نلغيها، وبنشوف كمان كيف إحنا حتى ينابيعنا سوري اليوم ما بنقدر نوصل لها. يعني إسرائيل كمان حولت كل المناطق هاي لمحميات وطنية أو محميات طبيعية. الاستيطان في المستوطنين فيها عم بيحاولوا دائما يكونوا موجودين عن نبع. ليش؟ مش عشان النبع كتير مهم لهم من ناحية مصدر مياه، بس لأنهم عم بيحاولوا يرسخوا هذا الواقع إنه هم موجودين هناك. ويبعدونا أكثر وأكثر. فأنا لما أصير بدي بس مي من الحنفية معناته أنا وصلت لدرجة من هالقد سلخنا عن واقعنا، هالقد سلخنا عن مصادرنا وعن وجودنا على الأرض. نفس الشيء نهر الأردن. يعني إذا أنت بتفكر أنا ما عمريش فكرت في نهر الأردن كإشي بحب أشوفه. يعني لما كنت أصغر كنا نقطع هالجسر نروح على الأردن نشوف كل الناس من الباص عم بتطلعوا يحاولوا يشوفوا نهر الأردن إنه إذا ضل في إشي. طبعا هو مش في إشي وكله ملوث ومي عادمة يعني اليوم. بس كنا دائما نعمل هاي الحركة وإحنا الباص بيقطع فوق الجسر لأنه نشوف هالمي. طب أنت تخيل هاي علاقة كانت معك مع نهر الأردن بالثلاثينات والأربعينات، اللي هي كانت علاقة كتير إلها معاني مختلفة ومعاني وعن جد عن جد يعني في علاقة وطيدة كانت، وكان في مجتمعات عايشة حوالين نهر الأردن، كان في استفادة من نهر الأردن، كان في طقوس دينية، كان في طقوس مجتمعية، كان في كتير أشياء إحنا اليوم ما بنعرفها. يعني تخيل أنت قد إيه إحنا عم نخسر كل يوم لما إحنا ما بنعرف وين مصادرنا المي. وهيك كمان مثلا المجتمعات الأصلانية في كتير مناطق بتحاول هلأ تسترجع هاي العلاقة. هلأ طبعا هناك في يعني ديناميكيات مختلفة لما بنحكي على المجتمعات الأصلانية في أمريكا الشمالية كمثال، بس يعني في كتير أشياء نتعلم منها، لأنه عندنا كمان كانت طقوس كتير حلوة بخصوص كيف إحنا
المطر لما ينزل، طقوس حضور المطر، طقوس مثلا للزراعة لما كانت تعتمد الزراعة بشكل كبير على الينابيع والمصادر. كان في عنا أشياء جميلة لسه في شوي منها موجود اليوم. بس أنا عشان هون بحب أحكي عن المياه بشكل بمشاعري، يعني اللي هو بسموه emotive geography، لأنه إحنا المياه بالنسبة لنا مش زي المستعمر أو منظور المستعمر اللي هي مصدر أنا بدي أستغله وأستنزفه لحتى أعمل optimization وأكون أكثر كفاءة من ناحية استنزافي للمصادر الطبيعية، وبالتالي تحقيق تطور اقتصادي أو تطور تجاري. هيك إسرائيل اليوم بتحكي لك أنا بقدر أبيعك مي، إيش بدك؟ بقدر أبيع الأردن، بقدر أبيع السلطة في مي، ورح أضلني أطور مصادر. طورت ديسالينيشن محطات تحلية المياه، طورت برضو منظومة لإعادة تكرير وإعادة استخدام المياه المعالجة. ففي هناك هذا التعالي بخصوص إنه أنا سيطرت على المي وسيطرت على الأرض وسيطرت على الناس، وبقدر اليوم أقول إنه أنا سيطرت على الطبيعة يعني، ورح أكمل. ف منى بذات اللي انت بتحكيه، هو عادة احنا بنحكي عن المي كموارد طبيعية وكشرب وكيف بتأثر علينا، بس من ناحية تانية في لها وجه اقتصادي على مم. مستوى الضبط وعلى مستوى القمع كمان بحياتنا كفلسطينيين، بتجاوز حتى الحديث عن الفاتورة اللي انت حكيتيها. لأنه بتعرفي فاتورة المي اللي الناس بتحسش فيها، يعني هي صح، مش غالية مثلا مقارنة بالكهرباء اللي بتتنظم بأشكال كتيرة من مزبوط. بالتزامن مع غلائها. ففي إشي ممكن تساعديني أشوفه على مستوى اقتصادي كيف هي أداة ضبط برضو اقتصادية؟ أم، يعني أنا بعرفش بقدر أحكي لك بشكل عام إنه مثلا يعني إحنا نشوف مثلا كيف الضفة الغربية كانت كيف زيادة اعتمادنا على مكروت يعني عم بتصير هلأ في وتيرة أعلى، لأنه اتفاقية أوسلو ما حددت نسبة معينة من المياه، وحددت كمية معينة من المياه بتحصل عليها الفلسطينيين تحت اتفاقية أوسلو. فبالتالي لما بنحكي على اتفاقية أوسلو البالية يعني اللي يعني سبب البلا تبعنا، بس إنه اليوم عم نحكي على إنه إسرائيل عم تستغل هذا الموضوع في إنها تبيع أكثر مصادر مياه للسلطة الفلسطينية. يعني فهلأ حاجتنا من المياه عم تيجي بشكل أكثر وأكثر كل يوم بشكل متزايد من مكروت. فهذا عم بزيد العبء، مش العبء بس، عم بزيد يعني مش تبعيتنا للاحتلال. تمام. فهذا بجانب واحد. تاني إشي كمان عم بدخلنا في منظومة اللي هي أكتر من اقتصادية. أنا بعرفش، أنا يمكن مش باحثة اقتصادية، بس بحس إنه كمان لما بنحكي عن موضوع المياه صار برضه موضوع اللي هو إقليمي. فكان صار في أنا دائما حاجة لوجود السلطة الفلسطينية مع إسرائيل والأردن في مشاريع مائية مشتركة مثلا. فدخلت كمان موضوع المي في موضوع السلام البيئي. فهي كمان عملت على تطبيع موضوع المياه كأنه هو إشي لازم إنه أنا أحكي فيه بجانب من ناحية إقليمية. أنا لازم أحكي فيه إنه أنا هو جانب من الجوانب اللي عم بسرع عملية التبعية العالية تبعتنا للاحتلال، وعم بخلينا ندخل في منظومة اللي هي كتير غير متكافئة، اللي إحنا أصلا مش رح نقدر نكون على سوا فيها مع الاحتلال. فعم بندخلك في منظومة يعني وتشبكك أكتر وأكتر فيهم. بس فهذا جانب كمان بحسه كتير مهم، إنه المياه بطلت إشي بس إنه من ناحية إنه بتوفر لك مياه، بس هي بتوفر لك مياه بناء على كمان أبعاد إقليمية أعلى أكبر منها كمان، بينما أنت كمان تتحول أقل أكتر وأكتر بس لهالمستخدم مياه ومش أكتر. بس بعرفش إيش أنت كنت حابب نحكي أكتر في هذا الموضوع. لا تمام، أنا يعني بجانب منه بالعادة إحنا بس كنت يعني عادة بنحكي إنه إحنا بنشرب مي وبالزراعة وخزنا مي نعم. وما حفرناش مي. بس في إشي بتعلق بإنه هي بتشتبك بشكل مباشر بكتير جوانب اقتصادية. وعلى مستوى البلديات في الضفة كنت بشوف كيف في المي، عفوا في الكهرباء، كيف كان طوال الوقت في محاولات لربطها في بلدية مثلا زيادة الكم اللي بتحتاجه المدينة، فلازم أنت تروح باتجاه شركة خاصة
خاصة موجودة تم تأسيسها، ففي شبكة اقتصادية بتصير مهم. موجودة اللي مش بتزيد تبعيتك أكتر، بتزيد كمان استغلالك أكتر، وبتخليك بمحل إذا ما معك بتشربيش يعني لهذا المكان، اه أو ما معك بتقطع الكهرباء عنك. وبعتقد مش كتير بعاد إحنا عن مشهد الكهرباء اللي بنعيشه في الضفة اليوم، اللي هي بالكروت. تعرفي على اه مزبوط. م-م. على السيرة اللي بحكي لك عنها، إنه تخيلي أنت في ظل مخيم نور شمس ومخيم جنين لما صار الاجتياح، في نقاش مع الوضع الاقتصادي اللي في البلد إنه الناس معهاش فلوس، فبتعبي الكارت 20 شيكل و50 شيكل بهذا المنطق يعني. م-م. فدائما بتقطع الكروت بشكل سريع يعني الدفع مسبق. أنا حتى فعليا صح. لما بدك تيجي تشرحيها لحدا من برا صعبة. اه اه فأنت بكون في نقاش خلال الاجتياح إنه هل البلدية ممكن تعمل شيء من عندها عشان تخلي العدادات شغالة وما تقطع الكهرباء. فأنت هيك بتصير تطلع أوبس، إحنا يعني باجتياح، في مظاهر نزوح لأول مرة عم نشوفها من سنين طويلة. صح. وأنا فعليا بدي أفكر بفكرة الاستمرار الكهرباء من عدمها يعني. ففي إشي هيك صح. ثقيل جدا، وبعتقد مش كتير بعيد عن نقاش المي يعني أبدا مطلقا. لا مطلقا. وكأنا بقول لك شغلة إنه للأسف كمان موضوع الكهرباء والمي بشكل يعني مباشر لازم دائما يكون في تنسيق كبير، يعني ما بوقف تنسيق بخصوص توفير هاي المستلزمات الأساسية للحياة يعني. فهذا كمان شغلة كتير لازم نكون واعيين إلها، إنه بالآخر المي جاي من أو الاحتلال هو سيطر عليها بشكل كامل، الكهرباء كمان. ولا صار في طبعا زي ما قلت انه كان في عندنا مؤسسات اللي هي يعني زي مصلحة مياه القدس ومصلحة مصلحة مياه القدس، وفي كمان مؤسسات تانية هي كمان موجودة كانت قبل 67، وكان عندها مصادرها الخاصة من ناحية آبار مم. لتطوير مياه وكمان لضخ مياه بشكل خلينا نقول شوي مستقل عن المنظومة الإسرائيلية. ولكن اليوم كتير دورها تحيد كتير وما فيش مجال أصلا، لأنه ما في تصاريح حتى يعني لأنك أنت تطور هاي المنشآت أو أنك تبني منشآت جديدة. يعني إحنا بدنا نفهم أنه من 67 لليوم إسرائيل احتكرت موضوع تطوير آبار مثلا. فلما تشوف لما نحكي طب كيف بدنا نوفر ميتنا بدون هذا، في هناك يعني منظومة اللي هي موجودة كمان في الأردن وغيرها، بس هي موضوع التنكات مثلا أو موضوع المياه كمان المعدنية، وهذا هيك هذه كمان منظومة اقتصادية موجودة عشان إنها تكون بديل عن يعني بتلاقي الناس مثلا صارت تعتمد على التنكات أكثر. هلا هو هذا منظر ومشهد اللي هو معتاد في مناطق سي، لأنه إسرائيل كمان فرضت هاي الهيمنة والتعطيش، سياسة التعطيش هناك بشكل كتير واضح وعنيف. فمتلاقي مثلا التنكات هذا كمان نظام اللي هو الناس بتعتمده، وكل ما انت كنت بعيد في التجمعات البدويه كل ما انت عم تصرف على انك توصل لبضعه لترات من المياه ويمكن توصل لدخلك الشهري. وكمان فكره المياه المعدنيه او فكره انه في وجود لبديل اللي هو بيبعدك عن هاي الشبكة اللي هي شبكة دائما تقطع. طب احنا كمان نفكر فيها لما نطلع على كل مدننا الفلسطينية، وفكرة الخزانات السود هاي اللي على أسطح بيوتنا. كنت عم بقرأ شغلة إنه لحالها هاي أصلا هي دليل واضح على الاعتماد الكبير، وقديش إحنا عم نحاول نخلق بدائل أو إنه نخزن مي. يعني هذا كلها أشياء إحنا بنعملها ما حدش بيعملها حدا تاني في بلاد أخرى. وكمان قد هي خطر، لأنك أنت عم بتحط هالقد يعني تخزن هالسعة الكبيرة من المياه على فوق أسطح بيوت، إن كان مثلا في مخيم شعفاط أو إن كان حتى في كل مدننا الفلسطينية. مم. ففي يعني في عنا دائما هناك حاجة لأنه نلاقي البديل. دائما البديل طبعا مش متوفر أو مش مضمون أو عم نعمله بشكل هي فيش يعني هو إشي ما فيش له يعني حقوقك ممكن تكون كتير مسلوبة تحت هذا النظام، وممكن إنك تدفع كميات يعني تدفع مصاري كتير عشان توصل لكم من لتر من المي. وهذا الإشي ممكن يكون متكرر يعني زي ما شفنا لما يكون في اجتياح لمخيمات وتدمير للبنى التحتية. طب يعني هدف تدمير البنى التحتية إيش؟ إنه أول إشي هم الاحتلال مش يعني بده يوصل رسالة إنه ممكن أنا أقطع عنكم كل إشي مم. بمجرد اني انا ادمر البنيه التحتيه. وهاي البنيه التحتيه بنرجع بنقول ممكن يكون كان تم تطويرها تحت يعني تحت برامج الدول المانحه وبموافقه الاحتلال.
يعني هيك بصير، يعني بالآخر هو الدول هو هيك بالضبط، هيك بصير. يعني بتصير. بيتصلوا على البلدية في طول كرم، اتصلوا على البلدية كيف فهمت من آه. الناس، وخبروهم اقطعوا الخط الفلاني لأنه رح نحفره رح نكسره، بلاش فعليا يصير في فأنت فعليا اللي بحكي لك إياه هو بأول 7 أكتوبر في مشهد الحنفية اللي سكرت، بس في مشهد كمان انك انت ممكن تضربي مضخة كبيرة، مضخة رئيسية على مستوى المدينة ككل. وإشي تاني، انت عندك الشبكة البنى التحتية على مستوى المي كلها، انه انت ممكن تتصل تليفون تطلبي من البلدية تعطيها امر، آه والبلدية حتى لو رفضت هي رح تطلع خسرانة، لانه رح طبعا. تضرب خط المي فعليا، ورح تطلع المي لبرا، يعني رح تعملها مشاكل تاني. بس صح. احكي لك كمان نقطة في هذا النقاش، انا بعتقد القطاع الصحي فعليا على مستوى المستشفيات كمان تم ربطنا، تم اضعاف القطاع الصحي الفلسطيني وربطنا بالقطاع الصحي الإسرائيلي، لدرجة إنه حتى في أحداث مثل هاي بتلاقي المستشفيات اللي مؤسسة جوا وبتعتمد على الجرحى الفلسطينيين أو على علاجنا وعلى إمم. التحويلات المالية، بصير في نقاش مالي، بصير في نقاش آه. اقتصادي، إنه إحنا بدنا الفلسطينيين يمركوا، فبصيروا يضغطوا باتجاه التصاريح. حتى لما بلشت ترجع المي هلا على غزة بشهر 3 كيف فهمت من على بلدية غزة من مكروت، صرت أطلع عليها كمان من مكان اقتصادي، لأنه صرت أطلع على كل إشي إنه في جانب اقتصادي فيه، آه. إنه بدنا مصاري. يعني في موارد، ما في موارد عم تجينا مالية من وراء بيع الفلوس لغزة، بيع المي لغزة بدنا إياها تستمر. منى، طبعًا. إمم. منى اسمحي لي بذات السياق اللي انت كنت بتحكي عنه قبل شوي على قضية الحصص، وخاصة النقاش اللي صار آخر شيء في الضفة، هي المي كانت مقطوعة في غزة وكانت نازلة في مناطق الضفة، أقل شيء كان كأنه 35%، أعلى نسبة وصلت 65%، مع الأخذ بعين الاعتبار أنه ضخ المي تبع مكروت أصلا ما بغطي المناطق كافة. ففعليا صار في إدارة لشح الموارد اللي مقننة أصلا. إمم. بس بنفع هون صار في نقاش أنه إحنا مش دافعين مصاري، وفي من ناحية تانية في نقاش حصص مالية، وفي نقاش أنه إحنا الإسرائيليين مش عم بيعطونا كمية المي اللي بنحتاجها مقارنة بزيادة بنسبة النمو اللي موجودة عندنا. بس بنفع نناقش شوي أكتر كيف تطورت الحصص المائية ما بيننا وبين الإسرائيليين ككل، إذا بنفع ناخد إشي منطقة محددة ولو بأرقام تقريبية بس عشان تساعدنا نفهم كيف تطور الشيء. آمم مش الخبيرة أنا في هذا الجانب كتير، بس يعني باقدر أحكي بشكل عام إنه موضوع الحصص كتير مهم. هلأ أهم إشي، الإشي الوحيد اللي باقدر أقول لك إياه إنه وقت لمّا تم توقيع اتفاقية أوسلو، كان هذا طبعًا واحد من كتير الأسباب اللي هي كانت اتفاقية فاشلة، وهي سبب كتير في الوضع اللي إحنا فيه. إنه ما تم تحديد نسب، تمام، تم تحديد كميات معيّنة من المياه اللي ممكن تتوفّر للفلسطينيين، وإسرائيل دائمًا بتقول إنه أنا عم باوفّر أكتر، تمام. وبعدين الفكرة كانت لمّا أنت تحدد كمية، بالمقابل تحدد نسبة، فأنت عندك ازدياد في عدد السكان، ازدياد في تطوير المدن المناطق الحضرية، في عندنا demand أكتر بيصير على شبكات المياه، وبصير في عندنا حاجة أكتر للمياه بشكل عام، يعني أي مجتمع طبيعي هيك بيصير معه كمان. فهون بيصير في عندك إنه في هاي الفجوة اللي كتير كبيرة بين إنه إحنا ممنوعين من إنه نطوّر كمان مرّة منشآت مياه اللي هي توفّر وتسد الحاجة المتزايدة للسكان الفلسطينيين في أماكن تواجدهم المختلفة. عندنا منظومة كتير مقيّدة، يعني إنه أنا مثلًا خلّيني أقول لك، لو في مناطق فيها متوفّر فيها مياه أكتر زي مناطق الشمال، ما باقدر أنا أو كبلدية توفّر هاي المَي لمناطق اللي هي ما في عندها بسبب الاحتلال، بسبب إنها موجودة في مناطق C أو مناطق F. فحتى فكرة إنه أنا حتى لو عندي مصدر مياه شوي يعني فائض عن حاجتي كبلدية، ما باقدر أروح أوصّله لمناطق تانية، ممنوعين، إحنا ممنوعين من هذا الإشي، لإنه أصلًا ما بتقدرش توصل، يعني تقدر توصل كبلدية أو كتنكات من السلطة، خلّينا نقول تروح على مناطق اللي هي بتحتاج هاي المناطق. ففي هذا التفكيك والتفكيك الجغرافي اللي عملته اتفاقية أوسلو، اللي هي أصلًا منعت إنه إحنا نفكّر في أصلًا في إشي متكامل، إحنا عم كل حدا عم بفكّر في بلديته، عم بفكّر إنه هو قديش بيطلع له حصّة. مم. فهاي كمان شغلة كتير مهمة. تاني إشي مثلًا عم نحكي رام الله مثلًا. رام الله كمحافظة برضه ما عندها آبار كتير مثلًا، مع إنها هي
في عندها غنى في في المياه الجوفية تحت أقدامهم، يعني خصوصا في محافظة رام الله، بس محافظات تانية هي نفس الإشي. فلما بنحكي إنه في عنا مي بس ما بنقدر إحنا نسحب هذه المي، ما بنقدر نضخها، في عنا كمية محددة. فمثلا بتصير رام الله معتمدة بشكل تقريبا 3/4 ميتها جاي من مكروت. فهاي كمان بتدخل انه البلديه مثلا عم تشتري، بس عم تشتري هي مي، هي مش عم بتطور ميتها يعني ب... ب... بجانب يعني منفصل عن الاحتلال. فهي عم تشتري مي في اسعار غاليه وعم بتبيعها للمواطنين، وكمان مش الكل عم بدفع. وهذا الاشي مش بس بصير عندنا يعني بفلسطين، بس بكتير محلات بالعالم، انه في كمان في مشكله يعني خلينا نحكي اقتصاديه، قديش في ناس رح تدفع وفي ناس مش رح تدفع، وفي عجز دائما بيكون في الميزانيات البلديات. بس هذا كمان تحت هاي الظروف اللي احنا بنحكي فيها بخلينا عن جد محصورين يعني أكتر وأكتر. كمان مرة أنا مش كتير بعرف في هاي التفاصيل البلديات، بس بعرف إنه بالآخر البلديات ما عندها أي نوع من يعني الوصول كمان. يعني هي بالآخر هي عم بتكون ميدل مان، هي عم بتكون بس شخص أو هيئة اللي هي ما بينه ما بين كتير يعني هيمنة مائية من مكروت، وما بين إنه وضع اقتصادي سيء ويمكن منشآت بالية وكمان شبكات مياه يعني مش كتير كفؤة. وكمان فكرة إنه إحنا بنضلنا تحت احتلال، والناس كمان ممكن مرات تستغل هذا الإشي إنها هي ما تدفع، أو إنه هي تفكر إنه أنا مم. بدي أنا لا هيك صار. يعني هيك بصير مثلا في كتير محلات زي مخيم شعفاط مثلا، أجت فترة بال 2011 وبهديك الفترات اللي هي ميكروت قطعت خط المي عنهم، حطت الحق إنه ما في حدا عم بدفع. فالناس صارت تشبك أنابيب أصغر يعني بقطر مش كتير كبير، وصارت تشبك على الميكروت وتحاول ترجع المي لبيوت المخيم. فيعني هون في عنا تشابك بضله دائم، لأنه بالآخر إنه يعني جد إحنا عم نشتري ميتنا. وهذا الوضع بخلي ما في أي نوع من الثقة كمان بتخيل، وما في أي نوع من المسؤولية إنه أنت يعني تدفع. ما بعرف يعني هذا الإشي كمان مرة هي مم. برا مم. معرفتي. أنا بعرف إنه في كتير ناس بدخلوا أكتر في العمق في هاي التفاصيل. آم، ف طب منى من مكان تاني، الإسرائيليين هم مش كتير مهتمين بالقانون الدولي، واضح كمان من 7 أكتوبر وجاي. بس بشوف إنه كل شيء أو كل خطوة بيعملوها بيأطروها بسياق قانوني. آه. يعني بديروها بشكل كتير ذكي، بخرجوها بشكل لطيف، مهما كان الادعاء تبعهم دقيق أو لا. سياق السيطرة على المياه، منعنا من تزويدنا أو البحث عن موارد مياه، على شو بستندوا فيه أو كيف بأطروه قانونيا؟ لا، هو بالناحية إنه هم في هاي الاتفاقيات إنه إسرائيل عم تعطي أكثر من اللي هي متفقة عليه. هيك دائما الإشي بيكون من ناحية إنه إحنا بناء على أوسلو عم نعطي كميات أكبر من المياه اللي تم الاتفاق عليها بناء على ملحق المياه. تمام. ومن ناحية تانية زي ما قلت لك في عندهم هذا ال الهيمنة على الأفكار، من ناحية إنه إحنا كلنا بنواجه شح المياه. فهذا مش إشي إنه إحنا عم نعمله بس عشان ما نعطي الفلسطينيين حقهم، بس إحنا عنا شح للمياه وبصير في عنا أولويات لازم نعملها. بس إسرائيل لا، مش كتير مهتمة في القانون الدولي بصراحة يعني. وكمان القانون مم. الدولي لما يجي لما نحكي عن موضوع المياه هو مبهم أصلا بطبيعته، لأنه هو بيعتمد على السياق. يعني بيعتمد على لما نحكي عن حوض نهر النيل مثلا، أو بنحكي على حوض نهر الأردن أو غيره. في هناك حاجة لأنك أنت السياق مهم. يعني لازم الفريق نفسه، الدول المشاطئة لهذا الحوض تقعد مع بعض وتحط كمان شو هي فهمها للقانون الدولي في هاي الحالة. فهناك دائما في يعني شوي القانون مبهم. هلا من ناحية تانية إسرائيل هي بتحكي الحق في الدفاع عن نفسها، بعطيها الحق إنها مثلا تدمر منشآت مائية. هلا هذا الإشي ما صار بس بغزة هلا، يعني هو عم بيصير في غزة. كان على كل الحروب أو كل العدوان اللي تم على غزة بال 2014 وغيره، كان في استهداف مباشر للمياه اللي هو أصلا طبعا يعتبر جريمة حرب. بس إنه كأنه كيف بدنا نثبت إنه هم استهدفوا، ما كانش إشي غير مباشر. بس هذا منى شيء تاني، آه. بس تحديدا مثلا قضية الآبار
في الضفة. بدي أحكي هل يعني بإشي عيني واضح النقاش فيه ممكن يكون نقاش قانوني ما بين السلطة وما بين إسرائيل. ليش إحنا مش مسموح؟ ليش كل فترة وفترة بيطلع رئيس وزراء بصيح وبقول إنه سنحفر آبارنا وسنحفر مياهنا وبروح يعني وبعرفش يعمل إشي؟ مش رح يعمل إشي لأنه الاتفاقية بترغمه، وبعدين يعني في خلص اتفاقية أوسلو بترغمه. هلا إحنا تخيل أنت أنت. بتضلي ترجعيني لملحق المياه في أوسلو؟ لأنه هو اللي بيحدد العلاقة وكمان رح أرجعك كمان لل 67 لقبل، بس 67 بالتحديد، وكل القوانين العسكرية اللي أصلا لغت أي حوكمة مائية محلية كانت موجودة قبل، وحطت إنه الحاكم العسكري هو المسؤول عن كله، وبعدين حطت مكروت ب82 هي المسؤولة. فأنت عم تحكي إنه إحنا خلص يعني مربوطين في هاي المنظومة الاحتكارية، هاي الشركة الاحتكارية اللي هي بتحدد شو بنقدر نعمل وشو ما بنقدر نعمل. مم. يعني حتى لو الوزير بده يطلع يقول إنه إحنا بنرفض وإحنا بدنا، ما عم بيعمل إشي يدل إنه هو رح. لأنه أول إشي بصير إنه دائما إسرائيل بترجع لهذه الأحكام العسكرية اللي هي حولتها للاتفاقيات بلجنة المياه المشتركة. يعني الأحكام العسكرية تم ترويجها وتغيير غلافها، فهي تحولت للقوانين اللي اليوم بتدير الضفة الغربية. يعني هذا اللي صار بالآخر، إنه إدارة الضفة الغربية ومصادرها هي بناء على الأحكام العسكرية، وما بعد الأحكام العسكرية تحول للجان مياه مشتركة اللي هي تبين إنه يكون في تعاون معين وتنسيق، وبعدين أهم إشي إنه إحنا في عنا تكافؤ بعدد الفنيين الموجودين من الجانبين اللي عم بخططوا مع بعض تطوير مياه الضفة الغربية. فأنت مثلا لما تحكي إنه السلطة لازم تقدم بتقدم لتصاريح إنها تبني منشآت يعني معينة في مناطق معينة، مرات إسرائيل بتقول إنه أنا بدي بس لازم نربط مثلا مستوطنة كذا وكذا، أو مثلا بترفضه بشكل كامل للطلب اللي هو عادة بيصير إنه بدخل في هاي منظومة التصاريح وبالآخر تم رفضه، وبصفي إنه العجز المائي دائما موجود. يعني فالبلديات بتحاول إنها تلاقي حلول. الحل دائما هو الشراء، الحل هو الشراء. ففيش ما بعرف قد ايه، فيش ما بنقدر نحكي على قانون غير قانون طب العسكري طب طب بدي أسألك من مكان تاني. في نقاش بيئي دائما إسرائيل تستخدمه، صرت عم يعني بكتشفه أكتر بحلقات تقارب، مثلا إنه هون في محمية طبيعية ممنوع تقربوها، أو هون فعليا في أرض. مثلا نقاش الكسرات كان لإلي لافت إنه كيف فعليا من نقاش بيئي بطل في كسرات جوا أراضي 48، صارت الكسرات الحمد لله كلها عنا في أمم. مناطقنا يعني. قضية كمان النقاش على ممنوع تلقطوا الأعشاب المحددة آه اللي آه. هي بمواسم محددة بسياق المياه. شو النقاش البيئي اللي أنا كمان أحيانا بصير فيه كونفليكت؟ شيل الاستعمار، حطيه على جنب، شيلي فكرة الاحتلال وحطيها على جنب إذا بتقدري. يا في واضح انه في شح مياه بهاي المنطقة في الأردن موجود في، يعني إذا بدي أخذ بس المنطقة الأقرب، فبالتالي أرضنا أو مناطقنا كمان فيها شح مياه، وهنالك طرف ما يحاول إدارة هذه الموارد، يعني بعيدا عن السياق يا الاستعماري. يا إذا بنفع نعمله، بنفع أفكر هيك. أم. معلش أنا يعني قدمت لك تجرأت وقدمت هذا الادعاء، بس بحاول أحيانا كمان عشان أفهم يعني الأثر الاستعمار حقيقة، إنه بسياق تاني، بسياق بعيدا عن إشي استعماري، كيف بتم إدارة الإشي على مستوى مهني يعني تقني بحت. شوف هلا في هذا شو بسموها، في هذا الفكر المهيمن هلا صار بالسياق الاسرائيلي. هلا هو كتير متطور يعني من ناحيه اللي هو بسموه جرين واشنج، او فكره انه هو جرين واشنج. بالضبط الغسيل الأخضر. يعني الغسيل الأخضر هو بيحكي إنه إسرائيل عم تحاول تستعمل موضوع البيئة والحفاظ على البيئة وإقامة محميات أو الحفاظ على المصادر الطبيعية، كأنه هو هدفها أو هاجسها يعني الدائم إنه هي بدها تحافظ. هذا بشكل مباشر رح يجي على الفلسطينيين إنه إحنا بس عم نحاول نحافظ على البيئة هون. يعني فمن ناحية هي ممكن تدخل الفلسطينيين كشريك في هذه العملية من خلال السلام البيئي، من خلال مثلا خلينا نطلع على مصادر مختلفة للمياه بدل ما نضلنا نستغل المياه الجوفية. طبعا إسرائيل هي بتستغل معظم المياه الجوفية، بس ممكن تروج إنه خلينا نستعمل المحطات التحلية.
لأنه محطات التحلية هي بديل عن الاستنزاف المصادر الطبيعية. ففي هذا الجانب طبعا اللي هو كتير قوي. وفي كمان الجانب انه طبعا المحميات الطبيعيه هي تستخدم كوسيله لانها تمنع الاستخدام الفلسطيني. هلا هذا شبيه كتير في اشياء بتصير كل حوالين العالم من خلال كمان مره دول مبنية على الاستعمار وعلى الفكر الاستعماري اللي أجت وحددت استخدامات السكان الأصليين حتى وجودهم على الأرض. فلما نحكي عن هاي الحلول هي إيش بالآخر مهمتها؟ إنه إحنا في عنا في هناك زي سيادة معينة لازم تكون عندك على المياه والأراضي عشان تقدر تحكي على قصة إنه بدي أحمي وبدي أحاول أخفف من استعمالات المياه. لازم يكون في عندك سيادة معينة على الأرض على المصادر الطبيعية تبعتك اللي إحنا مش موجودة عندنا. فمزبوط إذا بدنا نحكي إنه فلسطين عم بتواجه شح مياه طبعا، وتغير المناخ عم بدخل كمان على الخط لأنه هو كمان يزيد من معاناتنا أكيد، لأنه إحنا في عنا تقلبات كتير في الطقس. مثلا شح الأمطار عم بتزايد، وفي كتير مؤشرات بتدل إنه إحنا رح ندخل كمان في يعني نتأثر بتغير المناخ بشكل كتير كبير. فبس إنه اللي بيصير إنه إسرائيل بتستغل هذا الجانب إنها تحكي إنه عشان هيك لازم مثلا نلاقي بدائل مائية، عشان هيك ممنوع الفلسطينيين يستنزفوا هذه الأحواض. بس ما وصل لمرحلة إنه نقول إنه لا المياه الجوفية مش ممنوع نستنزفها عشان تغير المناخ. لا، إسرائيل دائما بتلاقي طريقة إنها تستنزف المصادر. ومش هلا هي ما عم تمنعنا بسبب هاي الأسباب، بس زي ما قلت مثلا ممكن هي تحدد محمية طبيعية وتمنع وجودك هناك، وبالتالي هي مش بالتالي عم تحمي بالمرة أكيد، يمكن هي عم تستنزف المي بطريقة مختلفة في محل تاني. فعارف أنا مش قادرة لا أعبر. بذات السياق اللي بتحكي عنه، بعد مثلا زراعة الأفوكادو في العالم كله بنحكى إنه هي بتستهلك مية كتيرة وفي عليها حراكات بدول كتيرة. بعرفش ليه بتعرفي برا، بس اللي يسافر الواحد برا البلاد بيكتشف إنه حبة الأفوكادو غالية، تنشرى بالدولار بالباوند باليورو، بس عنا إحنا يعني هيك فواكه يومية. فبعدين بصير تشوفي إنه شوي في إشي بلش بإسرائيل بلشت زراعته طورته وصارت تزته عنا إحنا نزرعه ونبيعه. ولما تصير تشوفي دوكيومنتريز على كمية استهلاك المي اللي موجودة، بتصير تشوفي انه اوكي احنا بتم برمجتنا فعليا، او استهلاك المي اللي موجودة عندنا بالكامل لصالح الافوكادو. نفس الشيء اللي هو قضايا النخيل كمان في أريحة. فبتشوفي كمان مش بس النقاش اللي كنا نحكي عنه بقضية مكروت والسيطرة وهيك، انه حتى كمان في برمجة لاستغلال المياه. اذا في شيء بده استغلال مياه كتير في حالة بعض المزروعات، لا بصدروها لإلنا واحنا بنزرعها وبنعمل بزنس من وراها لعدد من السنين يعني. لا مزبوط. هلا في التحولات الزراعية اللي عم بتصير عندنا خصوصا بالضفة وحتى بغزة يعني كمان، قبل انه كلها يعني صارت يعني المي كانت تلعب دور اساسي فيها. يعني لما نشوف انه مثلا بالغور النخيل قديش تم يعني زراعته يعني طبعا مم. بالقدر المسموح فيه، خلينا نقول هو بالاخر يعني كله مقيد ومحدد. بس استبداله بمزروعات تانية تم استبدالها بشكل كامل بالنخيل. هلا هذا كان له جانب اقتصادي وجانب مائي، انه مثلا النخيل بيقدر يتحمل مياه اللي هي نسبة الملوحة فيها عالية، نقدر يتحمل مياه اللي هي مش هالقد نوعيتها منيحة. بينما الأشجار التانية اللي كنا إحنا نتغنى فيها مثلا كأشجار البرتقال أو الموز أو هيك، اللي خصوصا في مناطق الغور هاي اختفت. الزراعة كمان اللي هي اللي بتوفر شوية سيادة غذائية بطلت موجودة. صار كله فكرته إنه التصدير. وكمان إنه إحنا دخلنا في المنظومة الإسرائيلية، هذا أكيد. وهذا صار كمان من 67. يعني إذا واحد بتطلع على الأرشيف بصير يكتشف كيف إنه إسرائيل بدأت تتدخل في مزروعات معينة. وطبعا هاي المزروعات هي مزروعات أحادية. لما نحكي عن مزروعات أحادية اللي هي مش مزروعات يعني هي بس لازم تزرع هالصنف الواحد يعني في قطعة الأرض، بتحتاج مبيدات، بتحتاج أسمدة، كلها كانت توردها لمناطق الضفة. وحولت كل يعني هذه تحولات زراعية صارت خلينا نقول من 67 وطالع، بس اليوم أثرها كبير. أحكي لك شغلة على الأفوكادو، إنه دائما لما أنا كنت أشتغل في حوض نهر اليرموك
لما كنا نقابل مزارعين أردنيين ونطلع على جانب، يعني نطلع على فلسطين من الأردن، كان يقول في حدا أحد المزارعين يحكي طلع كيف عندهم محلاهم أشجار الأفوكادو، أنا بدي أزرع. طب أنا عندي هذا الحق أزرع. فبصير عندنا الهاجس إنه أنا عشان أكون جزء من هاي المنظومة وعشان أضل مستمر وجودي على الأرض، بصير في عندنا في هناك نوع من التضارب، يعني عارف، لأنه أنا بدي أكون موجود على الأرض تمام كمزارع فلسطيني، بس أنا بدي أربح، لأنه أنا الأرض بطلت بالنسبة إلي م- مصدر أنا بس بدي أنا أكون فخور فيه. أنا كل حدا يعني دائما هذا الفخر والاعتزاز إنه واحد عنده قطعة أرض وبزرعها، بطلت كافية للمزارع، وصار المزارع بيحتاج إنه يدخل في منظومة، يدخل في منظومة زراعية. بس هي أصلا مستأصلته، يعني هي مش شايفته المنظومة الزراعية، هي شايفته زي ما قلت محل اللي بنكب فيه منتجاتها، سوق بديل، اللي بيقبل في كأنه مستويات مش ما قبلها الاتحاد الأوروبي مثلا، لما بدهم يسوقوها بيروحوا بيكبوها في أسواقنا. فبس هلأ كان في كمان يعني دخلنا في إشي كتير معقد أكتر، وكمان شغلة تانية اللي هو إنه كمان إذا أنت بتروح بتسوق بالغور مثلا وبتروح بتزور مجتمعات زراعية، بتشوف التحولات الزراعية كبيرة كمان عم بتروج إلها المؤسسات الدولية والدول المانحة. فإحنا كمان عم بتحول، يعني حتى أراضينا اللي إحنا ما فيش فيها مصادر مياه كتيرة، هاي المصادر عم بتروح لأنها تنتج منتجات اللي هي ما رح تضل عنا، رح تروح تتسوق للسوق الخارجي، لأنها منتجات بسموها هاي بروفيت كروبس، اللي هي بدها تروح وتتسوق وبتدل تدخل دخل للمزارع وشوية تحرك على عجلة هالاقتصاد اللي كتير تعبان يعني عنا. ففي هون كتير أشياء بتدخل في الموضوع وفي تحولات كبيرة. طب والمياه بيكون طبعا جزء لا يتجزأ منها. هلا لما تحكي انه في مياه، مثلا محطات التحلية، سوري، محطات إعادة تكرير المياه العادمة اللي في مناطق نابلس مثلا، اليو اس ايد كيف بتروج لها انه هاي انا بزيد فيها كمية المياه المتوفرة للزراعة، وبالتالي بحمي الأحواض المائية من الاستنزاف. فصفى انه احنا كأنه سبب استنزاف الأحواض الجوفية، والحل هو انه انا اعمل هاي محطات اللي هي طبعا موافق عليها من لجنة المياه المشتركة، ببني هاي، وطبعا اتس وين وين بسموها، يعني انه كل بيطلع كسبان منها. طبعا الدول المانحة زي امريكا او يو اس ايد بتروج انه هي نجحت في انها تزيد كمية المياه المتوفرة للفلسطينيين، بالتالي تخفيف شح المياه من جانب ومن جانب آخر إنه صار في مياه بزرع فيها مزروعات، بس مش أي مزروعات، بدك مزروعات تكون ملائمة لنوعية المياه اللي بتطلع من إعادة تدوير المياه العادمة، مش أي مزروعات بتنزرع. فأنت طوالي عم بتغير كل المنظومة الزراعية م- تبعتك، م- م- وما عم تاخد بعين الاعتبار طبعا مش بس احتياجات المجتمع الفلسطيني، أو فكرة إنه إحنا كمجتمع فلسطيني لازم نضلنا ننتج مثلا إنتاجات تحافظ على سيادتنا يعني موضوع السيادة الغذائية مش موجود أصلا في كل هاي لا لا، ما المخططات. عادش موجود احنا لا، اصلا. لا موضوع لا، ما كله عادش موجود. اقتصادي بحت. فلما تقول انه انا بشتري من مكرو، طيب هاي خلص تحول المياه لسلعة. لما انا ازرع عم بزرع برضه في مياه اللي هي تم اعادة تكريرها، وطبعا هذا يعتبر قصة نجاح يعني بالنسبة للسلطة وغيره، لانه هي وفرت مياه بالاخر والزراعة استمرت والمزارع يمكن استفاد. بس هل هي عم بتحقق لنا السيادة اللي احنا بنطمح إلها من ناحية السيادة على مصادرنا المائية او السيادة الغذائية، او انه احنا مشروع تحرير؟ هل احنا عم نقرب وعم لا نبعد؟ لا لا، هلا احنا لسه قبل هيك منى، احنا هلا الزملاء عم بيحكوا لي اليوم الافوكادو والمانجا ارخص من البطاطا والبصل. يعني مثلا. انت يعني انت بتشوفي ب7 اكتوبر فعليا حتى انه في ناس بقولوا لك، في مزارعين بحلقتين كنت عاملها على قضية الزراعة ما بعد 7 اكتوبر، بقول انه هذا افضل موسم للأسف باعوا فيه. ففعليا انت بتصير تشوفي انه في ارتباط كامل موجود، ما فيش بالامكان غير انك تبيعيه لجوا. الخيار الصغير اللي بالخليج اللي صح. يعني بتعرفي لما سافرنا برا اكتشفنا أشياء، فلما ترجع على البلاد تشوفيها موجودة ما كناش بنشوفها في البلاد. يعني اه الخيار الصغير اللي مخلل، إنه في مناطق جنين مثلا يعني شمال الضفة مناطق جنين بالأكثر بزرعوا الخيار الصغير للمخللات واللي هي بتاخده الشركات. فأنت إسرائيل. بتصيري تطلعي إنه في تبعية بالكامل عم بتروح أكتر لهناك. جزء منها بالأساس أصلا أي شيء بطلع عليه إنه بده موارد مية كتيرة، فيعني منصدره
بنصدره عند الفلسطينيين. بس بدي أسألك لأنه على شيء بتعلق ببرامج المؤسسات الدولية. في نقاش بغزة كان إنه هلأ بالأزمة هاي انكشفت طبيعة البرامج أو المشاريع اللي انشغلت من قبل مؤسسات دولية، مهم. بكيف فعليا إنه على مستوى بنى تحتية، على مستوى الاعتماد على المي، أنت معتمدي بشكل أكبر على مكارات من مثلا قبل 10 سنين أو 15 سنة أو قبل 20 سنة، يعني قبل عدد ما من مشاريع المؤسسات المانحة. واضح إنه أنت من بداية الحلقة كل ما تجيبي سيرتهم بتكوني يعني بتحكي بغضب وباستفزاز كأنهم هم سبب مشكلة. بنفع تشرحي لي ليه هالقد هم سبب مشكلة أو ليه هم ممكن دورهم يكون سلبي؟ يعني بشكل يعني سريع هم سبب المشكلة لأنه يعني لا هم عادي، مش لازم سريع، خد لا راحتك. لا يعني عم بحاول إنه هيك أرتب الأفكار شوي أكتر. أظن هم يعني الدول المانحة هي اللي كملت عجلة الاحتلال. يعني هي بتخلي الاحتلال يستمر في الوضع اللي هو فيه، اللي هو من ناحية عم بيوفر حياة معينة اللي هي مقبولة، خلينا نقول لا مجتمعات معينة فلسطينية في فلسطين التاريخية. ففي تفاوت في قديش أنت عم بتعاني من تحت الاحتلال. فهي الدول المانحة أعطت هذا الغطاء الشرعي القانوني إنه الاحتلال ممكن يستمر وممكن نحسن شوي. يعني ممكن نحسن شوي من قديش الاحتلال عم بيأذينا يعني هيك. فلما مثلا نحكي انه يعني انا احكي لك بشكل عام مثلا بالضفه الغربيه وخصوصا في مناطق سي، الدول المانحه بتضلها تستثمر في مشاريع لتوفير مثلا زي ما قلت لك خزانات مياه، حلول اللي هي كتير صغيره سمول سكيل بسموها، الحلول اللي هي محليه لانه توفير مياه، خلي الناس مم. شوية تعيش، شوية تشرب، شوية تسقي مثلا الرعي تبعها تضلها مستمرة في حياتها مثلا. فهيك بعتبروها زي ما قلنا قصة نجاح. هلا ايش بصير انه اسرائيل بتروح بتهد هاي المنشآت. هلا بدل ما يكون في يعني في هناك آلية لتحميل إسرائيل المسؤولية أو على القليلة يعني دفع بدل كل الاستثمار اللي صار. هذا كان إشي لما أنا كنت ناشطة أكثر في مجال المياه وأنا كنت يعني بفلسطين. كان في إي واش اللي هي مؤسسة اسمها Emergency Water Sanitation Hygiene. هاي كانت زي ائتلاف لمؤسسات البيئية اللي بتشتغل في الأجنبية والمحلية. وكانت الفكرة إنه هم عم بيعملوا كمان زي جرد لإيش عم بيصير بشكل يومي. كان في عن جد توثيق لكل الممارسات الإسرائيلية، الأوامر الهدم، بس وين عم بتروح يعني. طب وثقنا، وهذا اشتغل عليه كتير ناس، وكانت هاي يعني كمان المؤسسات الدولية استثمرت في هذا الموضوع بشكل كبير. بس هل من ناحية المساءلة ما بيصير إشي؟ تمام. فعندك هذا الجانب إنه المؤسسات الدولية تمام جزء لا يتجزأ من الاستعمار، وتاني إشي إنه هي عم بتحقق بتكمل بتخليه يستمر بدون أي مساءلة. فحتى مساءلة مالية من ناحية إنه أنتوا هدولكم مثلا هدموا كل الآبار اللي أنتوا استثمرتوا فيها أو شبكات مياه إن كان إن بريطانيا أو الاتحاد الأوروبي أو مين مكان، وما في حدا بيسائل. وشو بيصير؟ بيرجعوا ببنوها. هلا رح نشوف في المخيمات ممكن يكون في طول مشاريع إعادة الإعمار والبناء رح تكون برضو هاي المؤسسات رح تجيب المصاري وترجع ترجع تبني اللي تم تدميره من قبل الاحتلال بدون أي مساءلة قانونية أو اقتصادية أو يعني ما فيش. فأنا بحس إنه هذا جانب كتير مهم من دورهم السلبي يعني. ودورهم اللي أدى لوضعنا السيء. تاني إشي إنه كنت عم تحكي على الجانب القانوني، يعني ما في حدا من هاي الدول كمان أو من هاي الدول المانحة والمؤسسات عملت على إطار قانوني لمساءلة الاحتلال. يعني كل هذا الشغل اللي بيصير واضح مم. معالمه، يعني واضح إنه إسرائيل بتحاول تسلبنا حقنا في المياه، وواضح إنها بتستعمل المياه كأداة كأداة لتهجيرنا، لتطهير عرقي في مناطق معينة، لإبادة في غزة. واضح يعني هذا الإشي جلي واضح في هناك هذه النية. ولكن كمان مرة بترجع بتحس إنه ما فيش أي مساءلة، ما فيش أي تطوير لآليات اللي تتعامل مع هيك احتلال. بالفعل مثلا إيش صار بغزة مثلا من خلال كل العدوان اللي صار من وقت ما صار كمان شو اسمه حصار غزة. اللي صار إنه هم لقوا ميكانيزم، لقوا آليات إنه هم يدخلوا يعني ضلهم يشتغلوا
في غزة، لأنها طبعا تعتبر منطقة كارثة إنسانية كانت من أيام الحصار. ولقوا طريقة إنه هم يلاقوا حلول لموضوع المياه، مثلا بدل ما يروجوا لحلول تانية اللي هي ترغم إسرائيل إنها مثلا كمثال مثلا توفر مياه الضفة الغربية اللي عم تسلبه هي من مياه الضفة الغربية يروح لغزة. لا، صفى إنه لا، حلول تقنية، يلا نبني مثلا منشآت تحلية مياه. لا، منطقة اللي هي تعتبر أفقر منطقة، يعني فقر جدا سيء طبعا في قطاع غزة من زمان كمان، مرة مش عم نحكي بس هلأ، من قبل. والوضع المياه كتير سيء، ما فيش فرص عمل، بطالة عالية. وعم تحكي على محطات تحلية مياه اللي هي كتير كتير أصلا بتتطلب مصادر طاقة مستمرة، مم. بتتطلب كتير أشياء، منشآت ومنشآت لازم تكون متطورة، اللي غزة طبعا مش موجودة. وحتى كل ما يكون في محاولة لتطوير منشآت مستدامة عشان تطور قطاع المياه يتم قصفها. يعني هذا بشكل ممنهج كان عم بيصير تحت العدوان المستمر، خصوصا بال 2014 كان في يعني زي كيف هلا بنشوف، بس كان برضه على نطاق يمكن مش هالقد واسع، بس كان في دائما استهداف للمنشآت المائية. وكانت بتؤدي لأنه المياه العادمة توصل للبحر بدون أي معالجة، لأنه تم قصف محطات المعالجة أو تم قصف محطات توليد الكهرباء. فيعني يا عمي في هون في إشي واضح إنه هيك كان الهدف من أول. فبتلاقي المؤسسات الأجنبية دائما تلاقي طريقة إنه يمكن أقصى إشي ممكن تعمله إنها تكتب تقرير تقول إنه الوضع غير مستدام أو الوضع في غزة يعني غير قابل للعيش. طب إيش الحلول؟ ما شفنا أي حلول، ما شفنا أي ضغط، ما استخدموا هيك أداة ضغط على الاحتلال. بالعكس، روجوا لآليات ولحلول اللي هي لا سياسية، اللي هي بتبعد أكثر ما يمكن عن السياسة. ولا هذا كان هدفهم، إنه إحنا ما بنقدر نحل الوضع السياسي، فخلينا نروح للحل التكنولوجي. وللأسف كل هذا الفكر الاستعماري نفس الإشي، يعني هيك هم بفكروا في فصل كامل ما بين صح. الإنسان والطبيعة. كمثال يعني الإنسان والطبيعة نحن مفصولين، أنا بقدر أسيطر على الطبيعة لخدمة الإنسان، بس طبعا إحنا بنعرف إنه هي بتخدم ناس معينين أكثر من ناس، أو في ناس أصلا مش موجودين على الرادار تبعهم، يعني مش موجودين ضمن الناس المستهدفين من الحداثة أو من التطوير. مش إحنا. وهذا الإشي واضح، بنشوف إنه قد إيه إحنا حياتنا ما إلها أي قيمة يعني بالنسبة كل هاي الدول اللي بتتغنى بحقوق الإنسان وهيك، أو حقوق مائية، أو حقنا في الحفاظ على بيئة نظيفة وبيئة آمنة لنا ولأطفالنا. هذا مش موجود، لا يطبق في حالتنا، بينما الأدلة واضحة والاستهداف واضح وممنهج ويعني مش مخبى يعني، بس إنه هم مش ما بيهتموا. فأنا بحس إنه طبعا لهم دور، وطبعا لهم دور كبير بقول بشكل تاني، اللي هو إنه ترويضنا كمجتمع إنه نقبل. يعني إحنا ما بنقدر نعمل إشي كمان مرة لما نحكي على المياه اللي هي هالقد إشي أساسي للحياة. يعني أنا مستعدة أدفع عشان والله توصل لشبكة مياه، وهذا حق طبيعي يعني لكل حدا فينا، بس كان في ترويض معين لأنه إحنا نقبل في الأمر الواقع بدون أي غطاء أو دعم قانوني من الدول اللي بتقدر تضغط على إسرائيل. ونشوف يعني هذا الإشي صار واضح وجلي إنه هم مش مهتمين. يعني هم شايفيننا كمان مكان في العالم الثالث على رأيهم، اللي هو ممكن يروحوا فيه ويستثمروا، العائد كله من استثمارهم أصلا رح يرجع لهم ولشركاتهم. لما نحكي مثلا يو اس ايد بالملايين الدولارات بتطور قطاع المياه، ولكن معظم هذه الاستثمارات بترجع لهم لأنهم معداتهم جاي معدات أمريكية، حتى سياراتهم اللي بيسوقوها ليوصلوا للمواقع اللي بيشتغلوا فيها في الضفة الغربية هي سيارات أمريكية. معظم الموظفين بيكونوا موظفين المؤسسة غير نفسها. الشاب اللي اصغر منك واصغر خبرة منك بيجي بالضبط، هو معلم خبير. عليك هذا. بالضبط، الخبير. فهذا الإشي أنا واجهته زي ما قلت لك أول ما بديت أشتغل، وبتصير تحس طبعا إنه هاي قديش هي منظومة توكسيك يعني، وهي خطيرة يعني. هلا العالم كله طبعا بدأ يحس فيها. هلا في كتير مثلا، عشان عم كروت بس أحكي شغلة سريعة، إنه كمان في هلا حملات كبيرة بالأرجنتين وفي دول تانية اللي هي عم بتشوف إنه خطر الميكروت هذا عم بيجي عليهم. يعني مش بس إنه هم ميكروت طبعا عم بتروح لهاي الدول، عم بتساعد على خصخصة المياه مثلا،
ومساعدة يعني شركات تطوير المياه إنها تصير احتكارية أكتر مثلا، أو مايكروسوفت بتساعد في إنها تجيب هاي التكنولوجيا اللي استعملتها اللي هي طورت فيها مشروعها مم. الصهيوني لأماكن أخرى. فطبعا الناشطين بحقوق المياه وناشطين في الحقوق بشكل عام عم بشوفوا الخطر اللي عم رح يتعرضوا له في كتير دول حول العالم. وصار في حملات زي حملة ستوب ماكروت اللي هي المؤسسات الفلسطينية كانت جزء منها، وحملة المقاطعة اللي هي حاولت إنها تعمل كتير حملات مناصرة وكشف لحقيقة يعني هاي الشركات. ف فكمان مرّة هون يعني هذا هو الواقع، يعني الواقع شوي سيء مش بس عندنا في كتير محلات، بس إحنا طبعًا في سياقنا الاستعماري عن جد المَي تحوّلت لسلاح في إيد إسرائيل من كل النواحي، سلاح اللي بتقصف فيه وبتدمّر فيه منشآت، بس سلاح كمان اللي هي عم تلوي دراعنا فيه لعقود، يعني مش إشي جديد. وأنا بفكر كمان من مكان تاني، البرامج والمشاريع اللي انشغلت بآخر السنين إنه كان في مصدر مي موجود في حنفية بالمفهوم التقليدي اللي يعني الحنفية فتحتها وسكرتها، فبدل ما فعليا يكون في نقاش على ضغط إنه افتح الحنفية مرة تانية، بفضل المشاريع اللي كتير اللي انشغلت صار في أكتر من سلسلة، يعني أكتر من حلقة بسلسلة طويلة فعليا اللي أنت بتقرري كاحتلال لمين بدك يشغل المي، او مين الحدا اللي بده يدير المشهد في غزة اليوم، او مين الحدا اللي بده يدير اليوميات او يكون جزء من السياسة، من خلال انك انت بتمركي له الديزل اللي بشغل الموتور، او بالضبط. بتمركي له المي، او حتى بتنسقي معه عشان يجي يوصل لمنطقة حدودية برعاية أها. الجيش أو تحت إشراف الجيش عشان يصلح. فأنت بتصير تشوفي إنه في سايكل كاملة. إذا كنا إحنا في حنفية وبس بنحكي عنها بالمفهوم الواضح، اليوم في أكتر من حلقة بسلسلة أطول يعني طبعًا. وأصعب. يا بالضبط. فالإشي مش يعني أهم إشي أظنّي باتخيّل إنه نفهمه إنه موضوع المَي هالقد موضوع أساسي للقضية الفلسطينية ولمشروعنا التحريري. يعني بالآخر إنه إذا بنحكي إنه إحنا هي كيف إسرائيل سيطرت على فهمنا للمياه وأهميتها في حياتنا. آآ فيعني إحنا لازم نكون واعيين. هلأ أنا باقول لك بالآخر إنه الحل مش إنه كمان نرفض الشبكات أو نرفض إنه إحنا يتم وصلنا، لأ، الفكرة إنه في ال ال الس الحملات يعني أو إحنا حقنا في وصولنا لحقنا في المياه إله أكتر من جانب، لازم نفهم إنه نكون هو مش واعيين أكتر من مستوى، أكتر من لاير بالضبط. يعني. بس أنا بالضبط. أنا أنا فكرتي بس نكون واعيين، يعني بالضبط. بالضبط. واعيين لخطر الموضوع. أنا بتعرفي في إشي بالحنفية صادم مرة تانية بضل أحكيه، إنه أنتِ متعودة في بلد المَيّة مش مشكلة، المَيّة بالحنفية أنتِ آه. ما بتشتري، وفزلكتنا حتى لمّا بنحكي على إنه تشتروش مَي يا جماعة، نقاشنا نقاش بيئة وبلاستيك، مش نقاش بالضبط. إنه ليش تشتري مَي. فإحنا حاسين حالنا بمكان كتير متقدم، المَي مش مشكلة مطلقًا، بس تحته بتلاقي إنه أوكي في مستويات من الأشياء اللي انبنت بآخر السنين اللي بتخلّي العطش هو عبارة مش عن حنفية كبيرة، حنفية كبيرة وكمان حنفيات صغيرة هيك بالضبط. بيوم وليلة بتسكر علينا وإحنا بنعطش عادي، بنعطش صح. بالكامل صح. يعني. فهاد مرعب. بدي أقول لك إشي. يعني أنا كمان باتذكّر إنه على قصة الحنفية إنه هو إشي رمزي بس باتخيّل مهم. يعني مثلًا يعني مثلًا بالجولان المُحتل كان في كتير قبل ال67 كمان قبل احتلال الجولان كان في كتير اهتمام في السيادة على المصادر. يعني كان في هذا التوجُّه وكان يكون مش بس توجُّه، في ممارسات يومية تصير. يعني لليوم مثلًا في من أهل الجولان عندهم حنفية هم يعني أو شبكة كتير بدائية، يعني مش عم باحكي إشي متطوّر، رابطينه في نبعة موجودة على الجانب إمم. الآخر السوري وبقدروه، يعني بقدروها. باقول لك هاي بالنسبة إلي المَي لا يُعلى عليها وما بدي أستغنى عنها. يعني مَيّة الحنفية التانية الإسرائيلية بالنسبة إلي أقل جودة. أول إشي، تاني إشي مش مهمة قد هاي. يعني مع إنه هاي يمكن توفر له مَي يعمل فيها الشاي، يعمل فيها المتّة، مش مهم، بس المهم إنه هي عم بتدل إنه في سيادة. وإحنا نفس الشي لمّا تروح أنت على النبعة أو تقول مثلًا أنا زرعت زراعة بناءً على إنه أنا حضّرت المَي والمصاطب لاستقبال فصل الشتا، يعني عارف الممارسات هاي اليومية اللي هي يعني بعيدة عن المؤسسات وعن الدولة، اللي هو كمان مرّة كل المجتمعات الأصلانية كان عندها ولهلّأ عندها يعني حُب للمياه وتقدير للمياه، مش
هو ما كانش بالنسبة لهم إشي بس أنا بدي عشان أستغله عشان أزرع عشان اقتصاديا أنمو وأكبر، يعني كان في علاقة كتير أكتر من هيك، وهي مستمرة. أنا بحس إنه هي موجودة، إحنا عنا ما خسرناهاش 100%. بس قد إيه لازم نرجع نأكد عليها. هلا مثلا كل المشاريع اللي بتصير اليوم اللي كتير مميزة، المشاريع السيادة الغذائية برضو إلها علاقة كتير كبيرة بالمياه، وهدفها مش إنه أنا بس بدي أشبك مي عشان أزرع وأنتج وهيك، بس هي كمان عم بترجع بتعيد مثلا كل الفولكلور الشعبي اللي بيحكي عن المياه، القصص، الأشعار، أي إشي اللي عم برجعنا على علاقة مع المياه. هون يمكن بنقدر نرجع نفهم أهمية المي. المي مش بس حنفية ومي تنزل لي، لازم أفهم شو يعني تحت استعمار استيطاني. أنا إيش يعني لما توصلني المي؟ طب أنا كيف بقدر أساهم أكتر إنه ما أدعم منظومة استهلاكية اللي عم بتجردني من حقوقي، مع إني أنا بوصلني يمكن مي برام الله، بس أنا بعرف إنه مسافر يطا مش عم بوصلها مي مثلا، أو بعرف إنه أريحة في استنزاف للمي لأنه في برك كتير. يعني عارف في كتير أشياء نفهمها، مش بس كمي وككمية مياه كالشيء الكمي، بس نفهم كمان شو عم بيصير تحت يعني في الباطن. كاستيطان رعوي يعني. مثلا يعني الاستيطان. كل نقاش الاستيطان الرعوي هذا بلخص لك كل شيء بدك تحكي لي اياه. بالضبط. وكمان هذا كمان إشي بيشغل كمان كل المجتمعات الأصلانية، والأدبيات اليوم بنكتب عنه كتير، إنه كيف المستعمر عم بلبس حلة الأصلاني. يعني هو عم أمم. بحاول يقول لك إنه أنا بدي يعني سهل البطوف أقول لك يعني مثال، إنه سهل البطوف اليوم عم بواجه تحدي، لأنه سلطة جودة البيئة الإسرائيلية عم تمنع المزارعين من إنهم يطوروا زراعتهم، لأنه الزراعة الجديدة الحديثة هاي إشي سيء. تخيل إنه إحنا وصلنا لهاي المرحلة إن الحركة الصهيونية والمؤسسات الدولية، المؤسسات الرسمية الإسرائيلية عم بتروح لاتجاه إنه المزارع، طبعا هو ما بتسميه الفلسطيني، بس الزراعة البدائية اللي بتعتمد على المطر، اللي بتراعي الظروف المحددة للبيئة، هي إشي حلو، إشي منيح. فإحنا لازم نروج له طول يعني. فهذا هو التحدي، بضل إنه أنت عندك المستعمر هو عم بحاول يستبدلك، يعني عم بحاول هلا استبدلك في طريقة عنيفة، في قتل وتجويع وتعطيش وتطهير عرقي، بس هو كمان عم بحاول يستبدلك إنه كمان يخرجك أو يخرج الإشي المميز فينا، يعني أو الإشي اللي عن جد بأصلنا في الأرض، ويستبدله إنه هو يصير الرعوي، هو يصير الراعي مثلا. يعني هو اللي يصير اللي يعرف سهول فلسطين ويعرف المي هلا هو كان يعرفها، بس هو كان بده يعرفها عشان يسيطر عليها. هلا هو سيطر واستنزف وعمل كل إشي. هلا عم باخذ هذا الخطاب اللي هو خطاب البيئي، والحفاظ على البيئة والمياه وإيجاد حلول مائية بديلة، بدل ما نستنزف مصادرنا الطبيعية خلينا ننقذ نهر الأردن، خلينا. فبروح لك في هذا الخطاب البيئي اللي هو هذا كله الغسيل الأخضر، عشان يقول إنه طلعوا أنا قديش بعرف الأرض، قديش بعرف المكان، قديش مهتم إني أطور، وقديش أنا موجود وأصلاني في المكان. طب منى بالمقابل الفلسطيني أو الفلاح المشكلة كتير كبيرة والتحدي كتير كبير. أنا بحبش أبالغ بقضية يعني مستويات مقاومتنا وصمودنا، بحب أقدرها بحجمها. تمام. مشكلة كتير كبيرة، بس في أدوات صغيرة عند الفلسطينيين اللي بتحايلوا فيها على كل هذا القمع، كل هذا التحكم في محاولة لتوفير المي لبيوتهم، لأراضيهم، لمزارعهم، لحيواناتهم وهيك. ممكن تشاركيني جانب منها؟ أنا بعرف الآبار اللي الناس بتحفرها وبتجمع فيها مي، سواء مية من مكارات بتخزن فيها يعني كميات، ولا بتجمع مية مطر أو شيء تاني. بس ممكن كمان تشاركيني أشياء تانية، بقدر. مظاهر. أكيد. هلأ في كتير. أنا بحكي لك إنه كمان بتخيل شغلي لما اشتغلت في الجولان وعرفت كمان عن قد إيه المجتمع جميل هناك، وقد إيه عم بحاول بطرق مختلفة إنه يحافظ على سيادة معينة. كان في يعني هي منشآت، يعني أنا بالأبحاث اللي بشتغل فيها بسميها المنشآت المضادة، أو المنشآت اللي عم بتواجه، يعني عم بتحاول تواجه المنظومة المنظومة الاحتكارية هاي كمان اللي إسرائيل فرضتها علينا، من ناحية إنه المي مش بإيدكم، المي في إيد الدولة، والدولة هاي يعني دولة هي أصلا بدهاش إياكم.
فالناس ففي طرق كتير اللي مش بس كمان مجتمعاتنا، أي مجتمعات قبعت تحت ظلم بيئي ومائي، حاولت إنها تتطور منشآت أو تسترجع منشآت أو ممارسات اللي هي يعني تم توارثها عبر الأجيال. فأكيد في حلول زي ما قلت أنا، يعني مش إشي اللي هو مش رمسنة لهاي الحلول كمان، ومش إنه هي الحل البديل. لأنه كمان إنه إحنا نصير نتقوقع في حلول اللي هي آم، بديلة، وهي عادة حجمها بيكون صغير. يعني إحنا بنحكي منشآت كبيرة وحلول كبيرة للدولة، وإحنا كأفراد وكمجتمعات قابعة تحت الاحتلال لازم نقبل. فبس أكيد في حلول. هلأ اللي هي أهم إشي بهاي الحلول إنه هي بتسترجع علاقة مع الأرض. أنا بحس هذا أهم إشي فيها، إنه بالآخر في حلول اللي إحنا اعتمدنا عليها من زمان وبترجع. هلأ في مثلا حلول اللي إحنا اضطرينا عليها زي الزراعة البعلية، بسهول كتير، بسهول بالضفة الغربية، وكمان بسهل البطوف مثلا. وسهول تانية الزراعة البعلية كانت هي حل، هي زي مواجهة لشح مياه مفروض. هلأ هي شح مياه كان قبل بسبب قلة الإمكانيات والتطور القطاع المائي بشكل عام، بس دم استمر ضلينا إحنا نزرع بعلي مثلا. يعني هذا حل انه احنا وجهنا فيه. هلا ممكن انت تتغنى فيه تقول انه الزراعه البعليه والتراث وهيك، بس هو كمان مفروض علينا يعني، لانه احنا ممنوعين من المياه. فهلا في شقين لازم نفهمها، انه ما في إشي زي ما قلت انه احنا ما بنرمسن او ما بنحكي انه المعرفه المحليه هي الحل، بس هي جزء لا يتجزأ من هويتنا، ولازم احنا نسترجعها ونحكي فيها ونحاول نفهم فيها واقعنا الحالي، ونلاقي فيها الحلول اللازمه لمشكلتنا المائيه اللي هي الاستعمار. ف... فأنا مع إنه نفهم هاي المنشآت ونفهم نقدرها ونحكي عنها، ونفهمها أكتر، وبنفس الوقت نضلنا نناضل لحقوق أكتر، نضلنا نناضل كمان لمنشآت اللي هي ممكن ما تكون هالقد شخصانية، ما تكون قريبة لبيئتنا وطبيعتنا وفهم يعني وعلاقتنا في الأرض، بس هي كمان تكون جزء من منظومة مستدامة، يعني توفر احتياجات الناس كافة، وكمان توفر احتياجاتنا الأساسية لأنه نعيش. يعني هاي كمان شغلة. فبضل عندنا هذا الصراع تبعنا بضله على أكثر من جانب. بمشي يعني، عندك صراع او قضيتنا هي قضيه عدل مائي، بس قضيه العدل المائي زي ما قلنا في لها اكثر من جانب. فيها الجانب التقني اللي إن احنا عنا في يعني لنا حق في شبكات مياه دائمه، شبكات مياه صحيه، شبكات مياه بتوفر لنا مي، بس احنا كمان لنا حق كمان يكون لنا السياده على هاي المي، وكمان ما نكون تبعيين، وما نكون ما تستخدم هاي المي كأداة لمحنا من الوجود. بس مثلا أنا إذا بدي أحكي لفلاحين أو أقاربي أو أهلي عندهم أراضي وعندهم كذا، انت بتعرفي انه في اساليب ما ممكن يعملوها، اللي في اشي اللي ممكن الجيش يطب فعليا عشان يتأكد انه احنا عاملين بركة تجميع مطر، تجميع مطر فبعملنا حفلة. بس في اه اساليب كتيرة، بس انا بدي اسمع اساليب عينية فعليا من تجربتك، سواء يعني او خاصة انك من حنفية الجولان اللي هيك بتفرح القلب وصولا للنقب. فاذا فيك بس تشاركيني امثلة عينية على أشكال الهروب والتحايل على أدوات القمع يعني. يعني في كتير، حتى هي اشياء مثلا يمكن تكون بديهيه. بتذكر انا مش رح احكي لك بس عن الضفه مثلا بهاي الحاله، بس احكي على محلات اللي انا كنت موجوده كمان فيها. انه بتلاقي مثلا حتى بالجانب الاردني بسبب اتفاقيه المياه مع اسرائيل في كمان كتير تحديد لكيف ممكن انت تستخرج مياه وتضخ مياه. فحتى مثلا تخباية البير، يعني مثلا هاي اشي كتير بنعمل في كل المزارع. بتخيل يعني عندنا طبعا في الضفه كتير، بس كمان في الأردن مثلا فكرة إنه إحنا معرفتنا في الأرض والمكان بتخلينا نقدر إنه نعرف وين نعمل البير وكيف نخبيه. فيعني حتى المزارعين بيستغل. هلا إن كان هو السبب هو إنه الحكومة نفسها، مثلا الحكومة الأردنية في هاي الحالة هي اللي عم بتحاول إنها تزبط استخراج المياه،
عشان اتفاقيات مع جانب الاحتلال، او ان كان مثلا في الضفه. يعني طبعا يعني هذا الاشي انا مش راح اقول انه ايش نقول للفيلم، هو الناس بتعرف ايش تعمل، ما الناس لا عارفه لا، قضية مش شو حقها. احنا مش بدنا نحكي للفلاحين، احنا بدنا نحكي لا عن الفلاحين. اه عشان لا، نكون واضح. فانت بتلاقي انه في هلا انا بحس انه ممارساتنا، ممارسات المجتمعات الزراعيه بشكل عام، وهذا الاشي انحكى يعني كمان مره مش بالسياق الفلسطيني. يعني جيمس سكوت اللي هو انثروبولوجيست حكى عن كيف في تحايل دائما لازم يكون مع السلطه ومؤسساتها، خصوصا في الوصول، الحق في الوصول للارض، والحق الوصول للمصادر الطبيعيه. يعني هناك في حاجة لأنه المزارع أو الفلاح أو المرابط على الأرض اللي عم بحاول كمان حياته تكون مربوطة في الأرض قد ما ممكن، إنه يلاقي طريقة إنه يراوغ يتحايل، يخبي، حتى يفاوض. يعني هلا احنا كيف احنا عم ندخل مع ميكروت في مفاوضات دائمة. يعني هلا مفاوضات ممكن تكون على نطاق السلطة وهي لجنة المياه المشتركة، بس كمان مسافر يطلع عم بيفاوضوا يوميا. هلا مثلا لما تشوف في مناطق مسافريات ومناطق اخرى كيف عم بيشبكوا انابيب صغيره بنص الليل على خطوط ميكروت بشكل يعني انه هو بسموه يعني يعني سرقه، بسميها ميكروت بسميها سرقه، بس هم عم بيحاولوا يسترجعوا حقهم في المياه عشان يضلوا موجودين على الارض. مرات بيكون لا في تفاوض مباشر مع ميكروت. يعني في مثلا أظن كانت بردلة، واحدة من القرى، يعني من قبل بالثمانينات خصوصا لما ميكروت استحوذت على مصادر المياه، اللي هي وصلوا لاتفاقية إنه كان في لهم خط مياه، وكمان بردلة كانت توفر مي لكمان قرى اللي هي مش مربوطة بشبكة المياه. ففي هناك دائما أساليب معتمدها. هلا هي الأساليب في هذا السبيكترم تتراوح ما بين ال- الصدام المباشر مع مؤسسات الاستعمار والدولة، وفي كمان الجانب الآخر اللي هي مفاوضات. وفي ما بين هدول الشقين، هذا جيمس سكوت بيحكي عن هاي الجانب اللي فيه المراوغة لها سبكترم كبير. فممكن نلاقي حلول. كل المجتمعات دائما بتراوغ تدخل السلطات والدول اللي هي أصلا انشئت يعني كشيء حديث. يعني إنه بتحكي على مثلا دول في المنطقة عندنا انشئت بالأربعينات، الكيان الصهيوني كمان، بس ما كان قبلها مجتمعات قادرة إنها هي تعمل إدارة لمصادرها الطبيعية، وكانت قادرة تعمل كتير أشياء. فكيف بنقدر نسترجع هاي الممارسات والأساليب تحت ظروف اللي هي أصعب؟ هي هذا التحدي بضل. يعني هلأ مثلا كثير من المزارعين بخبوا الآبار أو بلاقوا طريقة عشان الاحتلال. بالجولان عملوا هيك، بالجولان كانوا بس كل دوريات الشرطة بالثمانينات، كل دوريات الشرطة الإسرائيلية والجيش الإسرائيلي لما كان ينسحب من قرى الجولان بالليل، كانوا أهل الجولان يبنوا خزانات المياه المدورة. هاي اللي هلأ هي مشهد طبيعي بالجولان مهم كتير، لأنه هو بيحكي عن تاريخ نضالي كبير لأهل الجولان في استرجاع حقهم في المياه. هلا مزبوط اليوم هاي الخزانات يمكن مش كتير مستخدمة ومش هي المصدر الرئيسي للمياه، بس هي أثبتت حق. وهذا الإشي اللي إحنا بنعمله كمان بفلسطين. يعني أي معرفة إلنا في مصادرنا المائية وأي منشآت كانت موجودة إلنا قبل بنرجع نستعملها أو نستخدمها أو نخبيها أو هي جزء من أساليب نضالنا، اللي بدنا إحنا كمان نضلنا واعيين إنه هي المي هي موضوع، يعني هي أساس، يعني هو أساس النضال. زيها زي الأرض، يعني هي والأرض كمان سواسية يعني من ناحية أهميتها. فبتأمل إنه هذا يعني أعطانا هيك، رجع المي لحياتنا، مش بس كمي بتنزل من الحنفية، بس كإشي أكثر من هيك. وانت قاعد بتحكي انا بطلع هيك معجب كتير في اساليب تخباية الابار برك المطر. يعني بعرف، وبتعرفي هاي المعلومة هسه بعد ما انت قاعد بتحكي، هي معلومة امنية. بصير الواحد انه لازم ينتبه فعليا، انه ما ما هاي يحكيش هي. انه في المكان الفلاني في بير، او في المكان الفلاني في نقطة تجميع مطر او كذا يعني. ما أنا عشان هيك بتردد أقول إنه إحنا عندنا طرقنا. يعني هذا الإشي كمان مرة نرجع على الهيمنة المعرفية اللي عندنا، والحاجة لأنه إحنا نوثق ونحكي ونفرجي إنه إحنا ممكن يكون عندنا سيادة. ممكن، بس خلينا إحنا مخبيين هذا الإشي لإلنا، لأنه عن جد بالآخر إحنا قدام استعمار شرس جدا وإله أوجه كتيرة.
وأوجهه ممكن تكون عن جد من ناحية تفرجيه إنه هو مسالم، أو هو بيهتم في البيئة، أو بيهتم في إنه يكون عندنا ردود يعني، أو تحضير لتغير يعني في كتير له وجوه هذا الاستعمار، إن كان الاستعمار الإسرائيلي أو الاستعمار الصهيوني والاستيطاني في فلسطين، أو أوجه استعمار كتير عم نشوفها اليوم عم تنكشف. فإحنا كمان لازم نكون واعيين إنه إحنا عن جد عندنا معرفة، بس إحنا كمان لازم نكون كتير حذرين في إنه كيف إحنا نحكي عنها وكيف بنوثقها، بس هي كيف نستعملها كممارسة، كطريقة لنغير فيها عقليتنا، ونضلنا نرفض يعني، نرفض يعني الهيمنة المعرفية اللي عم تفرض علينا. وكمان يعني زي ما قلت أنا هيك حاسة إنه موضوع المي وعلاقتي فيه من أول ما بديت كبدرس هندسة مياه وبيئة، ولليوم كتير يعني تحول وتغير. فيعني ممنونة للمي في هذا الموضوع كتير. يعطيك ألف عافية وشكرا كتير منى. أهلا، شكرا كثير يا أحمد على الاستضافة وعلى الحديث الجميل. أنا لازم أحكي لك شغلة إنه التقارب إذا في إشي كتير لطيف يعني حلو إنه أنا بكسب يعني معرفة أصدقاء ببنيها، وبنفس الوقت بشوف إنه في دول تانية في كفاءات بتكون ممثلة في مؤسسات وبدولة وكذا، بس إحنا لأنه منعدمة هذه المساحات اللي موجودة، فمع كل حدا مثلك بتعرف عليه يعني بشعر بيعطيني طاقة أمل، يعني سعادة كثير بإنه يعني عم مش بمفهوم الكليشيه تبع الشباب، بس صح، في حدا عم بنجز، واحنا عم ننجز كتير منيح يعني. ففخور فيكي ويعطيك الف مزبوط. عافية. تسلم يا أحمد، شكرا كثير. لا أنا عن جد بقول إنه بالآخر إحنا يعني مع كل سلبنا لمصادرنا الطبيعية ووجودنا على الأرض، بضل معرفتنا يعني إحنا كأشخاص، كأفراد، كمجتمعات فلسطينية موجودة في أي مكان، يعني برا فلسطين أو جوا فلسطين أو بالشتات، برضه هذا يعني كنز لازم نضلنا نحافظ عليه ونضلنا نشبك مع بعض، لأنه أظني كله بعطينا أمل في هذا الوقت اللي كتير صعب السوداوي اللي عايشين فيه. فأكيد لا، شكرا كتير على الفرصة. يعطيك الف عافية. زيدك عافية.